بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. أسعد الله صباحكم بالمحبة، أسعد الله صباحكم بالفرح والسرور. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم في هذا المهرجان وضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. برنامجنا لهذا اليوم نصل إلى مرحلة وسن الكبار حتى تطوى صحف هذا السباق المحلي، هذا السباق وهذا المهرجان الكبير. نصل إلى سن الثنايا في هذا اليوم ومسافات 8 كيلومترات. برنامجنا الصباحي عبارة عن إقامة 16 شوطا تتخللها 8 أشواط جوائز عينية قيمة سيارات. الشوط الأول الرئيسي ثنايا بكار إنتاج، جائزة هذا الشوط سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي، رصدت للفائزة بالمركز الأول، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز العاشر. أرحب بالمشاهدين الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن، تلفزيون قطر، وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. الترحيب بالحاضرين معنا هنا على أرضية الميدان والمستمعين عبر أثير الراديو لمن سيارة النيسان في هذه الفترة الصباحية في شوط من أشواط الإنتاج. ملاك الهجن، ملاك الفحول، ملاك الذلل الأصايل المنتجة يتنافسون اليوم على ناموس الإنتاج في فترتنا الصباحية، بينما الفترة المسائية أنتم على موعد مع إقامة أشواط الرموز، الستة أشواط الشلف وكذلك الخناجر في انتظار الفائزين في الفترة المسائية. كل التوفيق اليوم لكل المشاركين. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول الشاهينية تعود ملكيتها لمبارك بن عبد الله بن سفران على المركز الأول وعلى صدارة الشوط. ننتقل إلى المركز الثاني، وصلت شقا لعلي بن صالح بن جابر بن معيان مع المركز الثاني. ننتقل إلى المركز الثالث ومن تتقدم الفائزة لمتعب بن عبد الله بن فهيدان مع المركز الثالث. دور المركز الرابع ومن تتقدم صوغه لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني مع المركز الرابع، بينما المركز الخامس تتقدم فيه العنود لمبارك بن سالم بن جار الله بن سالمين. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم لمراكزنا المتقدمة الأولى. العودة إلى مقدمة الشوط عند الشاهينية لمبارك بن عبد الله بن سفران على المركز الأول، تسيطر على النيسان بترول ستيشن في هذا الشوط الأول الرئيسي الصباحي للإنتاج. ناموس الإنتاج غير يا أبو عبد الله، ناموس الإنتاج غير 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 غير. نتمنى لك التوفيق ولإخوانك المشاركين. هذه الشاهينية من دفعة ومنطلقة على المركز الأول وتسيطر تمام السيطرة على مقدمة الشوط في مسافة 8 كيلومترات، المسافة الماراثونية، المسافة التي أيضا محك للمضمرين، محك الأصايل، هي المسافة القصوى لهذا السن وكذلك لسن الحيل والزمول. 8 كيلومترات اليوم افتتحناها. من ستنتزع أول سيارات مهرجان المؤسس من مسافة 8 كيلومترات؟ المركز الثاني
شقا لعلي بن صالح بن جابر بن معيان. المركز الثالث حصل دخول عنيف على المركز الثالث وانطلاقه من صوغه حمد بن سريع بن سعيد الشهواني يقدم صوغه على المركز الثالث. ننتقل الى المركز الرابع، تتقدم الفائزه، تعود ملكيتها لمتعب بن عبد الله بن فهيدان، بينما دور المركز الخامس عند بن سالمين. تتقدم العنود لمبارك بن سالم بن جار الله بن سالمين، يتابعها شهاب في عملية التضمير والتسيير. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء. هناك أسماء لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، ننتظرها في الوقت المناسب، ننتظرها في الوقت المناسب. العودة إلى مقدمة الشوط، إلى شاهينية مبارك بن عبد الله بن سفران، أحد فطاحلة التضمير، أحد الخبراء أبو عبد الله، أحد الخبراء، راعي المتحد اليوم حاضر، راعي بغداد وغيره من الأسماء التي صالت وجالت في هذا الموسم. هذه الشاهينية على صدارة الشوط، جر الشوط جر مع المركز الأول، وموقعها ممتاز للغاية، وما زالت مرتاحة على الصدارة، مرتاحة مع سويك النيسان بترول ستيشن، أقوى أشواط الإنتاج في فترتنا الصباحية. ما زالت الشاهينية ترقص على المقدمة طربا وفرحا، على الهواء مباشرة على الكادر الفوقاني. هذه ما شاء الله تبارك الله على اندفاعتها وانطلاقتها. المركز الثاني تتقدم شقا لعلي بن صالح بن جابر آل معيان مع المركز الثاني. المركز الثالث الانطلاق من قبل صوغة حمد بن سريع بن سعيد الشهواني، بينما المركز الرابع تتقدم العنود لمبارك بن سالم بن جار الله بن سالمين مع المركز الرابع، بينما المركز الخامس شعار بن مقارح على ما يبدو عذاري، مرحبا بعذاري، وبشعار راشد بن بخيت بن مقارح. تصل عذاري على المركز الرابع، راعي حذاري وراعي عذاري اليوم قادم، وراعي غيرها من الأسماء أبو بخيت، أحد فطاحلة وخبراء التضمير، أحد مدارس التضمير، راشد بن بخيت بن مقارح. يا ما صال وجال هذا المضمر، يا ما صال وجال، يا ما صال وجال في أشواط الرموز، في أشواط السيارات. حاضر اليوم بعذاري، يقدم لنا عذاري راشد بن بخيت بن مقارح مع المركز الرابع، بينما المركز الخامس صوغة لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني. حصل دخول من الخزنة لسعيد بن عبد الهادي الشهواني، يصل مضمر الميهولة، يصل المضمر الهادي، يصل مضمر مبلش. مرحبا يا الهادي، مرحبا بك يا الهادي، مع اخوانك الملاك والمضمرين يا راعي الخزنة. تنضم الى المنافسة في هذه اللحظات مع المركز الخامس سعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني. المضمر الهادي يقدم الخزنة على المركز الخامس في هذه اللحظات. أيضا حصل دخول يا مخرجنا العزيز أحمد الحمادي أبو طلال. شوف لي المركز الخامس، براقة تصل سعود بن محمد بن طالب بن هليل، تتقدم في أول نداء مع المركز الخامس في هذه اللحظات. بالفعل سعود بن محمد بن طالب بن هليل مع المركز الخامس. العودة إلى الشاهينية، 4 كيلومترات يا مبارك، 4 كيلومترات تفصل الشاهينية عن السيارة، عن النيسان بترول ستيشن. هوه يا سلام، تصل عذاري، تصل عذاري يا ابو عبد الله، ويصل معها راشد بن بخيت بن مقارح. معركة المضمرين اليوم، معركة الفطاحل اليوم على النيسان بترول الستيشن، على شوط الانتاج. راشد بن بخيت بن مقارح مدرسة في التضمير، مبارك بن عبد الله بن سفران هو ايضا بدوره مدرسة في التضمير. مع من ناموس هذا الشوط من هؤلاء العمالقة الشباب الجيل الصاعد يتقدمون مع المركز الثالث. تصل العنود لمبارك بن سالم بن سالمين، يتابعها شهاب الوهيبي في التضمير، أحد الشباب البارزين، يقدم المركز الثالث. المركز الرابع أيضا أحد شبابنا. تصل براقة لسعود بن محمد بن طالب بن هليل لمن ناموس الشوط مع كبار اخواننا في كبار في السن شوي الخبراء، او مع الشباب. اليوم سنرى النتيجة. المركز الثالث او الخامس تتقدم الشرود عبد الله بن صالح بن سعيد بن العرج. وصلت الشرود، وصلت الشرود. الخوف
خوف من الشرود، رصيدها سيارات وأيضا مرشحة ترشيح مبطن اليوم، مرشحة ترشيح مبطن يتابعها بريك بن سعيد بالعرج، أحد الشباب البارزين المميزين بنسميه مضمر الجيلين. أيضا بريك بن سعيد بالعرج عايش الجيل السابق وهو يعتبر من الشباب. مضمر الجيلين قادم مع الشرود، نتمنى لك التوفيق اليوم، نتمنى لك التوفيق. تنتقل إلى المركز الرابع في هذه اللحظات مع المخضرم، مع المميز في التضمير، له بصمات واضحة في كل ميدان بوسعيد، في كل ميدان. بريك بن سعيد بالعرج يقدم الشرود اللي انتقلت إلى المركز الثالث في التضمير. عودتنا إلى الشاهينية وإلى عذاري، الشاهينية وعذاري، ولكن الشرود والعنود أيضا، عنود بن سالمين وبراقة بن هليل أيضا. ارصد يا مخرجنا، شوف لي صوغة حمد بن سريع بن سعيد الشهواني تتقدم، شعار بن فهيدان يصل، وتصل أيضا صوغة لمحمد بن ناصر بن حباب الهاجري تتقدم بدورها. شعار بن عقيل أيضا أراه يتقدم مع التزام لمحمد بن طالب بن عقيل. ولع هذا الشوط يا مضمرين. أيضا شقة علي بن صالح بن جابر بن معيان، وهناك أسماء لم يحن موعد دخولها. وصلت الذيبة صالح بن محمد السندوانة في هذه اللحظات. عودتنا إلى مقدمة الشوط، عودتنا إلى المركز الأول. الشرود النيسان بترول ستيشن يا مضمرين مع من هؤلاء العمالقة، عمالقة التضمير. ولكن الشرود بالعرج مع المركز الأول. يقدم الشرود رصيدها سيارات في الرصيد سيارات. اليوم تبغي النيسان، اليوم تبغي الزعفران. حايل قد هي أبو حمد تشوش الريح الزعفران، باقي في عذنونها، باقي ندره من العام في عذنونها. يا سلام الشرود شوطنا الأول الرئيسي يا مضمرين. لمن هذا الشوط؟ شوط الإنتاج. هذا الزحمة الغير طبيعية اليوم، أرى الشوط مكتظ بالأسماء. الخزنة تتقدم أيضا مع أبو هادي، ولكن عودتنا إلى الشرود اللي على المركز الأول. المركز الثاني محجوب رقم المركز الثاني، نحاول نقتنص رقمها. المركز الثاني يصل بن عقيل، حمد بن محمد بن طالب بن عقيل يقدم التزام مع التزام محمد بن طالب بن عقيل. المركز الثاني اللي من الجانب الآخر، حد شاف رقم المركز الثاني أو الثالث اللي مسكر عليها محجوب رقمها 1500 متر. بن عقيل راعي السيلية الليلة اللي محضرها في رمز الإنتاج، نتمنى لك التوفيق ولغيرها من الأسماء. حاضر اليوم القبلة تبشر بالخير يا أبو محمد، تبشر بالخير القبلة، تبشر بالرموز اليوم، تبشر بالنواميس اليوم. هذه على المركز الأول التزام. الشرود مع المركز الثاني، المركز الثالث. ومن تتقدم مع المركز الثالث صوغة حمد بن سريع الشهواني مع المركز الثالث. المركز الرابع الخزنة لسعيد بن عبد الهادي الشهواني. يلا يا المضمر الهادي، وصلت في هذه اللحظات، وصلت صوغة محمد بن ناصر بن حباب هل الصمود واصلين. ايضا وصلت هيفية مبارك بن محمد بن حيدان. هبت الهيفية، عصفت الهيفية. الكيلومتر الاخير، الكيلومتر المثير. بن سريع الشهواني مع المركز الاول. صوغة يا صوغة، وصلت التزام مع بن عقيل، وبن حباب ايضا يصل مع المركز الثالث. الشرود مع المركز الرابع، الهيفية مع المركز الخامس، والهادي مع المركز الخامس ايضا. ويصل بن سالمين مع العنود. ولكن نعود الى صوغة. التزام يا سلام يا بن عقيل، يا سلام يا بن عقيل. التزام بن عقيل طارت بالمركز الاول. تحركت صوغة، تحركت الشرود، وتحرك ايضا بن حباب. ولكن التزام شرد بن عقيل، طار بالنيسان، طارت بالنيسان. الله يا سلام. التزام خطفت ناموس الشوط. شوط الانتاج معك يا محمد يا بن طالب.
يا بن عقيل، تهانينا للوالد محمد بن طالب بن عقيل، وسلام يا البرنس، سلام تهانينا يا البرنس، وتهانينا لحمد بن محمد بن طالب بن عقيل. سلام يا التزام، سلام يا التزام، النيسان بترول الستيشن تنتزع التزام انتزاعا ناموس الانتاج، غير اليوم ناموس انتاجك يا ابن عقيل. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. التزام تنتزع السيارة وتنتزع شوط الانتاج. المركز الثاني صوغة لحمد بن سريع الشهواني. المركز الثالث، المركز الثالث هيفية لمبارك بن محمد بن حيدان. المركز الرابع الشرود لعبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي. المركز الخامس، المركز الخامس صوغة لمحمد بن ناصر بن محمد بن حباب. تهانينا والناموس لمالك التزام محمد بن طالب بن عقيل النابت. تهانينا يا البرنس، الناموس يا البرنس اليوم، والناموس لحمد بن محمد بن عقيل من قدم لنا التزام في هذا الشوط الأول الرئيسي للإنتاج. وبالتالي تنتزع النيسان بترول ستيشن المقدم للثنايا البكار الإنتاج. تهانينا والناموس قاطعة مسافة الشوط في 12 دقيقة و 38 ثانية، 39 جزء من الثانية. عرضها كان رائع في ختام هذا الشوط. تهانينا وناموس لمحمد بن طالب بن عقيل، تهانينا للوالد محمد بن طالب بن عقيل ولأنجاله الكرام. المركز الثاني وصلت فيه صوغة، قطعت المسافة في 12 دقيقة 41 ثانية، 33 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك صوغة حمد بن سريع بن سعيد الشهواني. المركز الثالث وصلت هيفية، هذا الاسم الجميل يا بن حيدان، 12 دقيقة 42 ثانية، 7 أجزاء من الثانية. التهاني والناموس لمالك هيفية مبارك بن محمد بن علي بن حيدان. تهانينا وناموس للجميع. تتواصل أشواطنا الصباحية الرئيسية، شوط الإنتاج الخاص بالثنايا القعدان، الشوط الرئيسي في فترتنا الصباحية يستعد للانطلاقة. وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي متمنيا له ولكم التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير، أسعد الله صباحكم بالناموس والفرح والسرور في هذا اليوم السبت 7 من ديسمبر 2019 في اليوم الخاص لسن الثنايا لأبناء القبائل ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، حيث ننطلق اليوم وفي صبيحة هذا اليوم مع الأسبوع الأخير ضمن هذا المهرجان، الأسبوع الخاص بالكبار. نبدأ اليوم في الفترة الصباحية مع سن الثنايا والجوائز العينية خصوصا أشواط الإنتاج، وكان قبل لحظات شوطنا الأول الرئيسي الخاص بالإبكار حاضرا شعار البرنس محققا ومنتزعا وفائزا مع التزام في أول الأشواط الصباحية. تهنئة للوالد محمد بن طالب بن عقيل آل نابت ولأبنائه الكرام، تهنئة لداعم هذا الشعار البرنس الذي كان حاضرا متابعا للالتزام في فوزها وانتزاعها لأول الأشواط الصباحية. على بركة الله في هذه اللحظات استؤنفت انطلاقة ثاني أشواطنا في هذا اليوم الخاص بالقعدان. هذا الشوط خاص بالقعدان، له سيارة نيسان بترول ستيشن كهدية قدمت لصاحب المركز الأول، وناموس المركز الأول يستحقه ويستحق السيارة من يفوز فيه. المركز الأول شاهين، على المركز الأول عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي، على المركز الأول يقود الأسماء هذا القعود في المركز الأول. المركز الثاني هذا هو شعار بوثلاب، على المركز الثاني مع مكلف محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري على المركز الثاني. المركز الثالث دينار، على المركز الثالث لجابر بن مسعود بن علي المري على المركز الثالث. ثلاثة في موقع واحد تقريبا في خط مستقيم، المركز الأول والثاني والثالث. نقلة أخرى إلى المركز الرابع، وجود مستحيل سلالة مستحيل على المركز الرابع عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري على المركز الرابع. المركز الخامس يتقدم شعار فهد بن سيف بن محمد آل أبو سعيد الخيارين بوجود مشكور. يا سلام على المركز الخامس، هذا النداء الأول. متابعينا مشاهدينا الكرام، إعلاننا الأول لهذه المجموعة الخماسية، المجموعة الماسية، 5 أسماء تتقدم وتنطلق في هذا المسار، مسار 8 كيلومترات، المسافة الرئيسية لسن الثنايا، المسافة القوية، المسافة المميزة. يا سلام، 8 كيلومترات مع هذه الأصايل ومع هذه السبق اليوم اللي تنطلق في صباح هذا اليوم، خصوصا أشواط الإنتاج لها نكهة خاصة عند عشاق الأصالة. يعرفون هذه الأسماء المميزة اللي وصلت إلى هذا السن، وصلت إلى سن الثنايا وبقيت في هذا العالم الساحر. لما لها من تاريخ مشرف أهلها للبقاء في هذا العالم الساحر. نتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله. نعود إلى المركز الأول الحميدي على المركز الأول، على صدارة ومقدمة الشوط شاهين عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي على المركز الأول. المركز الثاني يتقدم وينطلق دينار جابر بن مسعود بن علي المري على المركز الثاني. المركز الثالث شعار الهاجري على المركز الثالث. يتقدم كلف الخطير المرشح الأقوى في هذا الشوط، هذا هو مكلف محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، يقوده مبارك في عملية التضمير. يتابع هذا الاسم
عملاق يتابع هذا الشعار اللي حقق الأشواط الرئيسية، شعار بوثلاب. يا سلام، من لا يعرف بوثلاب؟ هذا هو أحد المميزين، وأحد أيضا الذين يشاركون دائما في دول مجلس التعاون الخليجي. له صولات كثيرة، له صولات وجولات، وله إنجازات. هذا هو مكلف بشعاره. على المركز الأول يتقدم، ينطلق في الصدارة، بينما الحميدي على المركز الثاني. الحميدي مع شاهين عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي، أيضا شعار جميل وأداء مميز ومرشح قوي أيضا لانتزاع هذا الشوط. المركز الثالث دينار على المركز الثالث بشعار جابر بن مسعود بن علي المري. على المركز الثالث، المركز الرابع يتقدم شعار بالعرج. هذا خطير، ديروا بالكم من هذا الاسم. مستحيل، ماركة مستحيل وسلالة مستحيل. عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري على المركز الثالث. يا سلام، صالح بن سعيد بالعرج المري، الله يذكرك بالخير يا ابو عبد الله. هذا هو يتقدم شعاره مع مستحيل على المركز الثالث. على المركز الرابع اعلناه دينار، خلصنا من دينار. المركز الخامس يتقدم وينطلق شعار مشكور، شعار الخيارين، فهد بن سيف بن محمد لابو سعيد الخيارين. يا سلام على المركز الخامس. لكن ماذا ارى بالمركز السادس؟ يتقدم شعار النعيمي، ينطلق شعار النعيمي على المركز السادس. بدأت الأمور يا أبو ثلاب، بدأت الأمور بالاقتراب، بدأ الخطر يا أبو ثلاب. لا راحة، الموقع اللي فيه مكلف موقع خطير ومستهدف يا أبو ثلاب. الله يعينك يا أبو ثلاب اليوم، الله يعين مكلف، واللي كلف أن يحقق ناموس هذا الشوط لهذا الشعار، شعار ابو ثلاب مع النيسان بترول ستيشن. اخر موديل يا ابو ثلاب، اخر موديل، ناموس ولا اروع يا ابو ثلاب اليوم، مع اشواط الانتاج لها نكهه خاصه عند ابو ثلاب، وفوز مكلف، يعني الكثير والكثير لابو ثلاب. يا سلام، نتمنى التوفيق للجميع، نتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. يا سلام، اشواط الانتاج الرئيسية اليوم، الأشواط الرئيسية اليوم، يا سلام، حقق شعار البرنس أول الأشواط الصباحية مع التزام، إنتاج فاخر عند البرنس. يا سلام، قدم التزام في هذا الشوط باسم الوالد محمد بن طالب بن عقيل النابت، حققت الناموس، أهدت البرنس ناموس ولا أروع صباحي، يستحق الناموس هذا البرنس. على المركز الأول فاز في الشوط الرئيسي الأول. الآن من هو سعيد الحظ اللي سيحقق ناموس الشوط الأول الرئيسي؟ شوفوا أبو ثلاب على المركز الأول، شوفوا الخطير قادم، شعار علي بن حمد بن عريج المري، أول إعلان للسمران. هذا خطير. من أين أتى هذا السمران اللي يتقدم على المركز الأول؟ سمران يتقدم وهو الخطير، بينما أبو ثلاب موقع مميز لمكلف يا أبو ثلاب. اطمئن، الموقع مميز على المركز الثاني وقريب من، لكن الخطر قادم. يا سلام، الهداد، راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يضمره الوهيبي على المركز الثالث. يتقدم ايضا دينار، اسم جديد ينضم، اسم جديد، شاهين ناصر بن جار الله بن سالم بن جار الله المري على المركز الرابع الى المركز الثالث. يا سلام، وشعار الصعاق من الجانب الاخر.
دينار أيضا من الأسماء الخطيرة، من الأسماء الخطيرة. دائرة المراكز الخمسة الأولى، من هو سعيد الحظ اليوم؟ الله يعين المضمرين، الله يعين المضمرين. نسام بترول ستيشن، من هو سعيد الحظ؟ من هو سعيد الحظ؟ الكوع الأخير إلى خط النهاية، لا زالت الأمور والقيادة مع الشعار الأخضر على المركز الأول، شعار سمران. سمران يا سمران، كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية وعن الناموس. لا زالت القيادة سمرانية على المركز الأول. مكلف بوثلاب على المركز الثاني، اسم خطير. رشح هذا الاسم اللي بالمركز الثاني. المركز الثالث شوباش الصعاق، هذا أيضا من الأسماء الخطيرة. محمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق على المركز الثالث. المركز الرابع، خلونا نعطي المراكز الخمس مرة أخرى. شاهين هنا على المركز الرابع، ناصر بن جار الله بن سالم بن جار الله المري. المركز الخامس دينار جابر بن مسعود بن علي المري. ولكن الكيلومتر الأخير، الكيلو متر عن خط النهاية وعن الناموس. يا سلام، الرقم واحد، الرقم الصعب على المركز الأول. راح الصعاق. يلا يا الصعاق، إما السيارة وإلا فلا، إما ناموس الشوط الأول وإلا فلا. انطلق شوباش، حضر شوباش. يا سلام، شوفوا الأداء، ما شاء الله تبارك الله. شوباش الرقم واحد، الرقم الصعب هنا مع شوباش. محمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق المري مع المركز الأول، مع ناموس الشوط الرئيسي الأول، مع الصعاق. شوباش انطلق انطلاقة الفوز، انطلاقة الناموس. هذا هو الصعاق وشعار الصعاق. جود مورنينج للصعاق، جود مورنينج لمحمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق. فاز شوباش، انتصر شوباش. تهانينا والناموس لمالك شوباش محمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق. وفاز شوباش بناموس الشوط الرئيسي الأول. تهانينا والناموس. المركز الثاني فجاج سعود بن زايد بن محمد بن طرجم السهلي. المركز الثالث هجام لعبد العزيز بن سعود بن سالم آل فهيد المري. المركز الرابع دينار جابر بن مسعود بن علي المري. المركز الخامس شاهين للسيد عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. متابعينا مشاهدينا الكرام، هذا هو ناموس هذا الشوط، وهذه المعركة الطاحنة التي دارت رحاها في مسار 8 كيلومترات. وكان حضور شعار الصعاق في هذا الصباح حضورا موفقا منتزعا وفائزا بأول الأشواط الرئيسية الخاصة بأشواط الإنتاج. حضور مميز لهذا الشعار، فوز مستحق لمالك شوباش محمد بن سالم بن متعب الصعاق المري. 12 دقيقة 46 ثانية 90 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل فجاج لسعود بن زايد بن محمد بن طرجم السهلي. التوقيت الزمني 12 دقيقة 50 ثانية 60 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث 12 دقيقة 52 ثانية 18 جزءا من الثانية. هجام لعبد العزيز بن سعود بن سالم آل فهيدة المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. جاتك اللي وصفها في محكمة
بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. على بركة الله ينطلق شوطنا الثالث للثنايا الابكار الانتاج، ومن مسافة 8 كيلومترات انطلقت الأسماء وانطلقت هذه الشعارات. انطلقوا المنتجين هنا بحثا عن الناموس والانتصار. تقدم مباشرة مع المركز الأول وجود هنا، مع المركز الأول من تثبت الوجود على أول الأسماء بشعار حمد بن سعيد بن صالح الشرقي. يتقدم مع المركز الأول ثاني الأسماء وثاني التحديات. تصل هنا عزة مع المركز الثاني. يتقدم سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي على ثاني التحديات. يقدم لنا عزة على المركز الثاني. المركز الثالث تصل هنا على ثالث الأسماء متعبة مع المركز الثالث. متعبة بدر بن مبارك بن ناصر بن محمد الخليفة ينطلق مع المركز الثالث. يقدم لنا متعبة بدر مع ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل نهابة على رابع الأسماء. حمد بن سالم بن علي بن جهويل المري يتقدم هنا على رابع التحديات. شوفوا المركز الخامس تتقدم الشاينية. يتقدم عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري هنا مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدين الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية. هنا وجود مع المركز الأول حمد بن سعيد بن صالح الشرقي. يقدم لنا هنا وجود من تثبت الوجود هنا في مهرجان المؤسس في هذا الصباح في أشواط الإنتاج. تتقدم وجود، ولكن عزة مع المركز الثاني. عزة سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي يتقدم مع المركز الثاني. يتقدم كليفيخ بن سعد العتيبي يتواصل مع عزة على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل متعبة. تتقدم متعبة هنا بشعار بدر بن مبارك بن ناصر بن محمد الخليفة. يتقدم مع متعبة، يتواصل مع متعبة، ولكن بن جهويل يصل مع نهابة مع المركز الرابع. حمد بن سالم بن علي بن جهويل المري ينطلق هنا مع نهابة. المركز الخامس، خامس الأسماء، خامس التحديات. الشاهينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. وأيضا يصل هنا شعار النعيمي، شعار راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي مع الدانة هنا مع المركز الخامس. مع المركز السادس تغير إلى المركز الخامس. ولكن متابعين الكرام أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. الله يا عزة يا عزة يا عزة. تتقدم مع المركز الأول سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي يتقدم مع عزة. ينطلق مع المركز الأول. الله يا عزة. ثاني الأسماء تتقدم وجود هنا بشعار حمد بن سعيد بن صالح الشرقي مع المركز الثاني. ولكن نهابة بن جهويل غيرت مع المركز الثاني. انطلقت مع المركز الثاني بشعار حمد بن سالم بن علي بن جهويل.
يقدم لنا نهابة. المركز الرابع يصل شعاري هنا في رابع الأسماء بدر بن مبارك بن ناصر الخليفة، يقدم لنا متعبة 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 متعبة، يا متعبتهم الله يا متعبة. المركز الخامس تتقدم مع المركز الخامس الدانا على خامس الأسماء راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، يتقدم الوهيبي هنا مع الدانا على خامس الأسماء. ولكن شوف التغيير، غيرت نهابة، غير بن جهويل، انطلق بن جهويل على أول الأسماء، على أول التحديات، يتقدم هنا مع نهابة على المركز الأول. الله يا نهابة، تتقدم مع المركز الأول حمد بن سالم بن علي بن جهويل المري، يقدم لنا نهابة على أول الأسماء، على أول التحديات. المركز الثاني تصل عزة مع المركز الثاني سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي، يقدم لنا عزة، يتقدم العتيبي على ثاني الأسماء، يتقدم كليفيخ بن سعد العتيبي مع عزة على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل هنا وجود مع المركز الثالث حمد بن سعيد بن صالح الشرقي، يقدم لنا وجود، يتقدم مع وجود على ثالث الأسماء. المركز الرابع الغزيل مع المركز الرابع جبر بن فيصل بن جبر الرمزان النعيمي، يصل هنا مع الغزيل على رابع الأسماء. المركز الخامس الله يا الشاينية على خامس الأسماء، تتقدم بشعار عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، يقدم لنا الشاينية على رابع التحديات. ولكن مرحبا بالطيارة، مرحبا بالأشقاء، مرحبا بأبناء الكويت. تتقدم الطيارة حمد بن سعود بن ناصر العجمي، يقدم لنا الطيارة الآتية من ميدان الشهيد من دولة الكويت هنا للمشاركة. ولكن أعود مع نهابة بن جهويل، تتقدم مع المركز الأول حمد بن سالم بن علي بن جهويل المري، يتقدم مع أول الأسماء، مع أول التحديات. ولكن الشاينية هنا مع المركز الثاني، الشاينية على ثاني الأسماء عبد العزيز بن جاسم بن ربيع الكواري، ينطلق مع المركز الثاني. المركز الثالث تصل شوق يا المريخي، شوق زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي، يتقدم مع شوق، ينطلق مع شوق. المركز الرابع تصل الطيارة، تتقدم الطيارة بشعار حمد بن سعود بن ناصر العجمي، يتقدم الفهادي على رابع الأسماء، يتقدم مع الطيارة. ولكن وصلت في هذه اللحظات، وصلت هنا الدانة راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، يتقدم مع الدانة، انطلقت مع المركز الرابع. ولكن أعود مع نهابة، أعود مع المركز الأول، أعود مع نهابة على أول الأسماء حمد بن سالم بن علي بن جهويل المري، يتقدم بن جهويل. ولكن شوق مع المركز الثاني، شوق زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي، يتقدم مع المركز الثاني، يتقدم مع شوق على ثاني الأسماء. الشاينية مع المركز الثالث عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري، يصل هنا على ثالث الأسماء. المركز الرابع الدانة راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي،
يتقدم حمد بن حمود الوهيبي يضمر لنا الدانا هنا بشعار النعيمي. حمد بن حمود الوهيبي المركز الخامس، خامس الأسماء الطيارة حمد بن سعود بن ناصر العجمي. يتقدم الفهادي ينطلق مع المركز الخامس. أبناء الكويت، أبناء ميدان الشهيد، الله يا الطيارة. ولكن نهابة لا زالت متحكمة بالمسار، قائدة لهذه الأسماء، لهذه الشعارات. الله يا بن جهويل يتقدم مع نهابة. حمد بن سالم بن علي بن جهويل المري ينطلق مع المركز الأول، ولكن شوق مع المركز الثاني بشعار زايد بن محمد بن خميس المريخي. يتقدم مع المركز الثاني، يتقدم مع شوق على ثاني الأسماء. المركز الثالث الطيارة مع المركز الثالث أو الشاينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيع الكواري يقدم لنا الشاينية على ثالث الأسماء. المركز الرابع الدانا مع المركز الرابع بشعار هنا راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يتقدم مع الدانا. الطيارة مع خامس الأسماء حمد بن سعود بن ناصر العجمي، ولكن بن جهويل سواها. بن جهويل الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير. انطلقت نهابة، انطلق بن جهويل. هل يفعلها بن جهويل مع المركز الأول حمد بن سالم بن جهويل المري؟ ولكن الشاينية يتقدم الكواري، ينطلق الكواري. عبد العزيز بن جاسم بن ربيع الكواري ينطلق مع المركز الثاني. وصلت الدانا، وصل النعيمي مع ثالث الأسماء، ولكن نهابة بن جهويل. الشاينية ونهابة اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة غيرت الشاينية. انطلقت مع المركز الأول عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. انطلق مع المركز الأول هنا في شوط الإنتاج، شوط الإبداع، شوط الإمتاع. انطلق الكواري، انطلقت الشاينية على أول التحديات. سلام يا شاينية، سلام يا الكواري، سلام. هنا الشاينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري بدون أي أوامر، بدون أي تعليمات، عصاتهم غروزة ببطانها. ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يحفظها. تهانينا من الأعماق لمالك الشاينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني نهابة حمد بن سالم بن علي بن جهويل. المركز الثالث السافلية محمد بن عبد الله بن حمد بن ملهية. المركز الرابع الدانا راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. المركز الخامس وصلت شوق زايد بن محمد بن خميس المريخي. تهانينا والناموس متابعينا الكرام لمالك الشاينية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري على انتزاع الشاينية هنا في شوط الانتاج. التوقيت الزمني 12 دقيقة 50 ثانية 25 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت نهابة حمد بن سالم بن علي بن جهويل. التوقيت الزمني 12 دقيقة 50 ثانية 73 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك نهابة حمد بن سالم بن علي بن جهويل على انتزاع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت السافلية محمد بن عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية. التوقيت الزمني 12 دقيقة 53 ثانية 66 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في انطلاقات هذا الصباح من هنا من أرضية ميدان الشحانية ضمن مهرجان المؤسس وفي منافسات
أول أيام هذا السن، سن الكبار. على بركة الله ينطلق رابع أشواطنا، شوط خاص بالقعدان الثنايا، شوط خاص بالإنتاج والمنتجين. على بركة الله تنطلق هذه الأسماء، نتابعها من خلال أيضا قناة الريان الناقلة لهذه الأحداث والمجريات هنا على أرضية ميدان التحدي. أبدأ مع البداية وأتابع الصدارة. هنا الفايز من ينطلق على أول المراكز علي بن متلع بن مسلي العتيبي. يبدأ أبو متلع أيضا بانطلاقة الفايز هنا على البداية والصدارة، بينما أتابع بديع من يصل مع ثاني المراكز صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت يتقدم مع ثاني الأسماء، وثالث المراكز يصل ظبيان سالم بن علي بن سعيد آل بريس المري القادم مع ثالث المراكز. ورابع الأسماء هنا أتابع مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل مع رابع المراكز. وخامس الأسماء يصل مبلش سيب بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. هذه الأسماء الخمس الأولى مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، منافسات أشواط الإنتاج والمنتجين، تحديات الكبار نبدأها في هذا الصباح في انطلاقات مميزة، ولكن العودة مع هذا الشوط مع الفايز هنا على البداية علي بن متلع العتيبي يتقدم مع الفايز على أول المراكز، واندفاعة الفايز هنا على البداية والصدارة، ولكن القادم مع ثاني الأسماء يصل مهوس هنا مع ثاني المراكز عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت القادم في هذا الانطلاق، بينما يصل في ثالث المراكز بديع صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت مع ثالث المراكز. رابع الأسماء هنا القادم الحصيني شعار بن جهويل القادم مع الحصيني حمد بن سالم بن جهويل يصل مع رابع المراكز. وخامس الأسماء في هذه اللحظات مبلش سيف بن محمد بن زايد الخيارين القادم مع مبلش مع خامس المراكز في هذا الانطلاق في منافسات الكبار في تحديات 8 كيلومترات. الله الأسماء المتواجدة في أشواط الإنتاج والمنتجين، ولكن العودة مع البداية مهوس هنا على البداية بشعار عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت يتقدم مع أول المراكز، بينما وصول من الحصيني القادم مع ثاني المراكز حمد بن سالم بن جهويل يتقدم شعاره مع انطلاقة الحصيني. وهنا شعار الخيارين القادم في هذه اللحظات مع مبلش سيف بن محمد بن زايد الخيارين يصل في ثالث المراكز. رابع الأسماء بديع هنا قادم مع رابع المراكز صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت يتقدم مع رابع المراكز. ومن الجانب الآخر وتابع شعار أيضا مبلش القادم والمتواجد مع رابع المراكز سيف بن محمد بن زايد الخيارين اسم جديد يتدخل في هذه اللحظات. وصل شايع هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري القادم مع خامس المراكز في هذا النداء الأول لشايع القادم والمنضم في هذه اللحظات مع خامس المراكز. ولكن الأسماء الشعارات قادمة، الله الأسماء المتواجدة في هذا الشوط. هناك أيضا شعار بن نايفة بدأ بالاقتراب يقدم شجاع منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة القادم مع شجاع في هذه اللحظات. الله الأسماء قادمة
متواجدة في هذا الشوط. وهنا أيضا وصول من نجران علي بن بطشان اليامي القادم مع هذه اللحظات مع انطلاقة نجران. الله يا الأسماء القادمة مشاهدينا الكرام، ولكن العودة إلى البداية بديع على مقدمة الشوط. صالح بن سالم بجار الله النابت يتقدم مع بديع على أول المراكز، وهنا مهوس القادم مع ثاني المراكز. عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل القادم مع هذه الانطلاقة، ولكن مبلش قادم ايضا متواجد بشعاره المميز بانطلاقاته القويه. مبلش لسيف بن محمد بن زايد الخيارين يتقدم مع هذه اللحظات. وهناك من الجانب الاخر وتابع الاسماء والتقدم شايع. هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري شعار المظفري القادم مع شايع في هذا الانطلاق في هذا التحدي. الكل يريد ايضا الناموس، ناموس هذا الشوط، ناموس الانتاج. الله يا الاسماء. وتابع هناك من الجانب الاخر وتابع التقدم شجاع منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفه القادم مع ايضا انطلاقة شجاع مع خامس المراكز. مشاهدينا الكرام الله يا الاسماء، الله يا التحديات، ولكن ما زال بديع وانطلاقاته الممتازة على الصدارة. بديع لصالح بن سالم بن مسلم بجار الله النابت يتقدم ويقود هذه الاسماء، ولكن مبلش القادم مع ثاني المراكز. الله سيف بن محمد بن زايد الخيارين يتقدم مع مبلش. الله يا مبلش وانطلاقه المتواجد مع ثاني المراكز. وشايع من الجانب الاخر هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري قادم ومتواجد مع ثالث الاسماء. رابع الاسماء شجاع. هنا ايضا شعار منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفه يتقدم مع رابع المراكز، ولكن شعار بن حلفان المتواجد مع ظبيان. سالم بن علي بن سعيد آل بريص المري يتقدم بن حلفان يتقدم بشعاره المميز. مالك سلالة ظبيان يقدم ظبيان هنا مع خامس الاسماء. وهناك الاسماء، هناك الشعارات المتواجدة في هذا الشوط، ولكن الامور هناك الامور مع الصدارة. الله مبلش يغير ينطلق على الصدارة. سيف بن محمد بن زايد الخيارين ينطلق ايضا بناموس هذا الشوط، يجاوز يغير يندفع باندفاع ممتاز هنا مع البداية والصدارة، ولكن شايع قادم هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. ولكن هناك من الجانب الاخر وتابع ظبيان سالم بن علي بن سعيد آل بريص المري القادم بن حلفان هنا مع ظبيان. والتواجد بديع صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت. وهناك شجاع مع خامس المراكز منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفه. الله بدانا بالاقتراب وهناك الامور مع الصدارة مع مبلش يا بالشكم من مبلش هنا مع البداية والصدارة. يقود الاسماء يقود المجموعة سيف بن محمد بن زايد الخيارين مع اول المراكز وانطلاقة مبلش على البداية والصدارة. ولكن ظبيان بن حلفان قادم هناك مع ظبيان. سالم بن علي بن سعيد آل بريص المري يتقدم في هذه اللحظات 2 كيلومترات ما تبقى عن خط النهاية. وهنا شايع بدأت التحركات، شعار الشيبة قادم. الله الاسماء الشعارات بدأت بالاقتراب، ولكن شايع هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. ومفرج هناك من الجانب الاخر سعيد بن ناصر بن سعيد الشيبة
الشيبة وبديع متواجد هنا مع هذه اللحظات. ينطلق في خامس الأسماء صالح بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت. الله الله، الكل قادم، الكل يبحث عن ناموس هذا الشوط، ولكن الأمور هناك مع ظبيان. غير بن حلفان، بدأنا بالاقتراب ولكن مبلش وظبيان. انطلاق ثنائي، تحدي ثنائي. الله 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 يا ظبيان. بن حلفان مع البداية مع الصدارة وانطلاقة ظبيان، ولكن مبلش مع ثاني مراكز سيف بن محمد بن زايد. الخيارين الله الله الله، بدأ الانطلاق، بدأنا بالاقتراب يا بن حلفان. هناك النهاية، خط النهاية أيضا ينتظر أحد هذه الأسماء، ولكن ظبيان بن حلفان مالكي سلالة ظبيان يقدم في الإنتاج، في أشواط الإنتاج. ظبيان مع الصدارة، سالم بن علي بن سعيد آل بريس المري. الله الله على هذا الأداء والانطلاق الممتاز. ينطلق ظبيان ولكن مبلش قادم، مبلش سيف بن محمد بن زايد. الخيارين يغير على الصدارة، يغادر بناموس هذا الشوط سلالة مبلش الخيارين. الله الله على هذا الأداء مع الحزام الأخضر سيف بن محمد بن زايد. الخيارين ينطلق بناموس هذا الشوط. الله، مبلش على الصدارة على مقدمة الشوط، ولكن شوف الأسماء القادمة. هناك الصيرمي محمد بن راشد بن محمد العذب القادم مع هذه اللحظات. شعار الشيبة أيضا قادم، ولكن مبلش مع الصدارة. الله الله، بدون أي توامر، بدون أي تعليمات، ولكن شوف القادم الصيرمي قادم. وهناك شعار الشيبة قادم مع مفرج. الله الله الله، اللحظات الأخيرة، ولكن مبلش الخيارين هنا بدون أي توامر، بدون تعليمات. سيف بن محمد بن زايد الخيارين. الله، غادر بناموس هذا الشوط، شوط الإنتاج والمنتجين هنا مع مبلش سيف بن محمد بن زايد. الخيارين الحاصل بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لمالك مبلش سيف بن محمد بن زايد الخيارين. ثاني المراكز وصل الصيرمي محمد بن راشد بن محمد العذبة. وثالث المراكز كان الوصول من مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت. رابع المراكز وصل مفرج سعيد بن ناصر بن سعيد بن علي الشيبة. خامس المراكز وصل شاهين سالم بن حمد بن سالم بن هتفة آل عذبة. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. نعود مع التوقيت الزمني ولحظة وصول مبلش إلى خط النهاية. 13 دقيقة 3 ثواني 32 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسيف بن محمد بن زايد الخيارين على فوز مبلش وانتزاع ناموس هذا الشوط. ثاني المراكز وصل الصيرمي ب 13 دقيقة 6 ثواني 9 أجزاء من الثانية لمحمد بن راشد بن محمد آل عذبة على هذا الفوز. ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من وصل في ثالث المراكز. نتابع هنا مهوس 13 دقيقة 9 ثواني 50 جزء من الثانية لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام لآخر أشواط الإنتاج والمنتجين. تهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة بهذه الاندفاعة المميزة مع فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ترى. انطلاقة الشوط الخامس في مجموع الأشواط لهذا الصباح، وهو الشوط الأول لفئة الثنايا البكار المفتوح. ينطلق في هذا التحدي، ينطلق في هذا المسار المميز مع أشواط الثنايا مع أشواط الكبار. والثمانية كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الشعارات الكبيرة التي تتواجد وتنطلق وتندفع في موقع التحدي والمنافسة في مشاركة هذا الشوط المميز. هنالك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الأسماء، من بين هذه الشعارات المميزة التي دائما تشارك في هذه المنافسات المميزة. نتابع التحدي ونتابع الصدارة مباشرة. أول الأسماء تتواجد الظبي لراشد بن سالم بن سعد النابت المري، ينطلق مع القيادة والريادة ويحتل المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع القادمة والحاضرة في هذا التحدي والمتواجدة في هذه المشاركة تصل الغارية لمحمد بن طالب بن عقيل راعي التزام من انتزعت أول أشواط الإنتاج في هذا الصباح. يقدم لنا الغارية في هذا التحدي. المركز الثالث وصلت زوبعة التي بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثاني بقيادة فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل، يتواجد مع زوبعة التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة. نتابع المركز الرابع القادمة نفل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، يتواجد ويتابع هذا المسار المميز بمتابعة المغامر السعيد بن بط الزعبي الذي يتابع نفل في هذا التحدي والذي يتابع نفل في هذه المشاركة المميزة. نتابع المركز الخامس، تابع يا ابو عبد الرحمن القادمة والحاضرة لهيب لسعيد بن بط الزعبي، يتابع هذا الانطلاق بمسار وانطلاقة لهيب على المركز الخامس. نتابع هذا التحدي وهذه المشاركة المميزة، هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي سيطرت وجاءت في موقع التحدي وجاءت في موقع النداء والإذاعة. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مع هذه الشعارات المميزة، مع شعارات العمالقة والكبار المتواجدين دائما في الأشواط الرئيسية وبالمحافل الرئيسية في هذه المهرجانات الكبيرة، في هذا المهرجان المميز الذي نتواصل ب8 أيام المتواصلة مع التحدي، المتواصلة مع المنافسة في هذا العالم الساحر، عالم السباقات الهجن العربية الأصيلة. نتابع التحدي ونتابع المنافسة مع الأسماء الكبيرة التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار. نعود مع البداية، والظبي ما زالت في القيادة، ما زالت في الريادة بانطلاقة راشد بن سالم بن سعد النابت المري. يتابع الظبي التي هنا تنطلق مع البداية وتسير بخطى ثابتة نحو الانتصار ونحو الإنجاز، ولكن نتابع القادمة هنا زوبعة على المركز الثاني بقيادة فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل، يتواجد في هذا التحدي بمشاركة زوبعة التي تنطلق مع المرتبة الثانية. نتابع المركز الثالث، شعار البرنس هنا قادم وحاضر ومتواجد بكل قوة مع الغارية لمحمد بن طالب بن عقيل، يتواجد
المتواجد في هذا التحدي وبهذه المشاركة المميزة. نتابع المركز الرابع القادمة هنا نفل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، شعارها للجريان حاضر وقادم بكل قوة مع أحد الأسماء القوية التي تشارك في هذا الشوط بمتابعة المغامر الذي يتابع هذه المنافسة ومشاركة نفل على المركز الرابع. نتابع المركز الخامس، عندك يا سعيد هنا لهيب تصل في هذا التحدي أيضا بمشاركة سعيد بن بطي الزعبي الذي يتابع هذا التحدي ويتابع مسار انطلاقة لهيب على المركز الخامس، يمني النفس باتزاع الناموس والانتصار. المغامر الذي دائما يغامر بالأشواط الرئيسية ويحقق الكثير من الإنجازات وله صولات وجولات دائما في هذا العالم المميز، يقدم لنا أحد الأسماء المميزة التي يملكها سعيد بن بطي الزعبي ألا وهي لهيب التي تحتل المرتبة الخامسة في هذا التحدي. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تنفرد وتسيطر على دائرة النداء والإذاعة، على دائرة الصراع والنزاع من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. هنالك سيارة تنتظر عند خط النهاية وأول الأشواط المفتوحة في هذا الصباح مع اندفاعة ال4 كيلومترات التي خطفناها ومتبقية 4 كيلومترات عن الناموس وعن الانتصار في هذا المسار. نتابع المسار ونتابع مجريات هذا الشوط بمشاركة الظبي وبتواجد زوبعة وباندفاعة غارية وبمشاركة نفل وبتواجد هنا لهيب. 5 مراكز تشارك في موقع التحدي في صدارة هذا الشوط، تندفع من أجل التحدي ومن أجل الظفر بناموس هذا الشوط. ولكن البداية القيادة والريادة مع بن سعد الذي ينطلق ويشارك بتواجد الظبي التي ما زالت تحافظ وتسيطر على زمام الأمور بقيادة راشد بن سالم بن سعد النابت المري. تشارك في هذا التحدي الظبي وتندفع من البداية وتريد أن تواصل لين النهاية مسيرة التحدي والاندفاعات المميزة. بينما المركز الثاني زوبعة غادمة في هذا التحدي بقيادتي وبتحديات فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل يشارك. ولكن الغارية البرنس بدأ يتحرك، بدأ يصل مباشرة إلى المركز الثاني وعينه على المقدمة هناك عند الظبي، يريد أن ينتزع الناموس ويحقق هذا الانتصار مع الغارية التي تصل مباشرة إلى المرتبة الثانية. شعار محمد بن طالب بن عقيل. المركز الثالث تواجدت نفل وانطلقت في مسار هذا الشوط بشعارها للجريان خليفة بن حمد بن خليفة العطية. يتابع نفل يراقب هذه المنافسة. المغامر سعيد بن بطي الزعبي يتسلل باندفاعة نفل على المركز الثاني. نتابع هنا زوبعة بدت هنا تنطلق في مسار هذا الشوط مع بن هليل والغارية مع بن عقيل. ولكن نتابع الأسماء التي بدت تقترب في موقع التحدي في صدارة هذا الشوط في دائرة النداء والإذاعة. أول القادمين أول الحاضرين في هذه المنافسة متواجدين صالح بن حمد بن سعيد بن لحوال المري يقدم لنا الداودية بأول نداء مباشرة. وصلت إلى المركز الخامس ووصلوا طلابة الناموس القادمين والحاضرين من أجل الإنجاز متواجدين في هذا المسار. هذه نتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى للخمس الأسماء التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة في مسار هذا الشوط في هذا العالم الساحر في هذا العالم المميز الذي نتابع الشعارات الكبيرة والعملاقة التي لها صولات وجولات في هذا العالم الساحر تشارك باحثة عن ناموس وعن الانتصار. الشوط الرئيسي أين يذهب
في هذا الصباح مع هذه الشعارات الكبيرة التي تتواجد في هذا المسار، ولكن القيادة مع بن سعد والظبي ما زالت في القيادة. كيلوين متر يا مضمرين هي من تفصلنا عن الناموس وعن الانتصار، والظبي ما زالت هي القائدة، ما زالت هي المتربعة على عرش الصدارة بتواجد راشد بن سالم بن سعد النابت المري يقدم لنا الظبي التي ما زالت تنفرد في مقدمة الشوط، ولكن نفل قادمة بشعار وآمال يا أهالي الجريان. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يتواجد على المركز الثاني. ثالثا هنا زوبعة تتقدم بشعار فرج بن عبد الهادي بن هلي يتواجد على المركز الثالث. المركز الرابع الداودية بدأت تقترب من موقع المنافسة والتحدي، تصل مباشرة إلى المركز الرابع. صالح بن حمد بن سعيد بن لحاول المري، ولكن المغامر غادم مع لهيب بدأت تتسلل في هذا التحدي في هذا المسار المميز. سعيد بن بطي الزعبي يتابع هذا المسار، يتابع هذا التحدي الكبير مع لهيب التي تتسلل من موقع إلى موقع. هنا وصلت إلى المركز الثاني وعينها على صدارة الشوط، وبن حباب غادم بهذه المشاركة المميزة باندفاعة وانطلاقة متعبة. راشد بن ناصر بن حباب الهاجري. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة التي تنطلق في مسار هذا الشوط. الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير واللحظات الأخيرة تفصلنا عن ناموس هذا الشوط. معركة طاحنة مع هذه الشعارات الكبيرة. 7 مراكز هنا تتنافس في موقع واحد، ولكن القيادة عندك المغامر لهيب ونفل في مقدمة هذا الشوط، ولكن لهيب لسعيد بن بطي الزعبي ونفل على المركز الثاني. خليفة بن حمد بن خليفة العطية بن حباب على المركز الثالث يقدم لنا متعبة. راشد بن ناصر بن حباب الهاجري. رابعا هنا زوبة علي فرج بن عبد الهادي بن هليل. خامسا الظبي هنا مع بن سعد، ولكن القادمة شواهيل لحمد بن ناصر بن حمد آل فهد النعيمي. ولكن نعود الله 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 لهيب لله درك يا المغامر. لهيب هنا تنطلق في هذا التحدي، تسير بخطى ثابتة نحو الانتصار، نحو الانجاز المميز. الشوط الاول معك يا المغامر، يغامر دائما، يقدم من الانجازات، ينتصر بالنوامين، يحصل على المزيد من الانجازات. نجم ساطعا مميزا كعادته دائما سعيد بن بطي الزعبي. لهيب والناموس الشوط الرئيسي مع لهيب. جود مورنينج يا المغامر، جود مورنينج على هذا الانتصار. سلام المغامر، سلام تاني والناموس لسعيد بن بطي الزعبي على فوز لهيب وتحقيقا للانجاز. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني نفل لخليفه بن حمد بن خليفه العطيه. المركز الثالث متعبه لراشد بن ناصر بن حباب الهاجري. المركز الرابع وعد لعبد الله بن مبارك بن حمد الجهويري المري. المركز الخامس الداودية لصالح بن حمد بن سعيد بن الحول المري. هكذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل تابعتم مع المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط الطاحنة، فكانت لهيب حاضرة في اندفاعات مميزة مع المغامر الذي دائما يقدم لنا هذه الأسماء الكبيرة وشعاره المميز الذي يتواجد بالأشواط الرئيسية. جاءت بتوقيت زمني وغدرة 12 دقيقة 36 ثانية 68 جزء من الثانية. تهاني والناموس لسعيد بن بطي الزعبي من فاز مع لهيب بالشوط الرئيسي للثنايا بكار. المركز الثاني نفل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية 12 دقيقة 38 ثانية 98 جزء من الثانية. تهاني والناموس لخليفة بن حمد العطية وتهاني لسعيد بن بطي الزعبي من تابع نفل. المركز الثالث وصلت متعبة 12 دقيقة 41 ثانية 43 جزء من الثانية. تهاني والناموس لراشد بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري على فوز متعبة في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وابدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم
الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية مع انطلاقات ومنافسات السن الثنايا مع مسيرة فئة القعدان ومسافة 8 كيلومترات، المسافة الماراثونية المخصصة لهذه الفئة العمرية مع تحديات هذه الشعارات الحاضرة الباحثة عن كلمة الناموس، الباحثة عن سيارة هذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بيكاب. هي الجائزة المقدمة من اللجنة المنظمة لمن يحظى بالمركز الأول، ومن المركز الثاني حتى المركز العاشر جوائز نقدية ثمينة. هنيئا للفائزين في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ مع مسيرة وتحديات وانطلاقة هذا الشوط، ومع المركز الأول لنتابع معكم أولى المراكز وأولى التحديات، لنرى انطلاقة وتحديات راقي لمحمد بن علي بن محمد الغفراني المري بشعار بن حلفان، الحاضر والمنطلق والباحث عن التحديات والفوز بمسيرة وتحديات هذا الشوط. المركز الثاني التقدم مشاهدينا الكرام من قبل مبلش لسعيد بن حمد بن صالح آل فهيده المري المتواجد بشعاره على المركز الثاني. المركز الثالث انطلاقة وقدوم ثالث التحديات وصل سراب حمد بن محمد بن خزينة المري من يقدم ويمتلك لنا سراب الحاضر بتحديات ثالث المراكز. المركز الرابع شعار بن سفران يتقدم مع المتحد لعبد الله بن مسفر بن علي بن سفران المري. والمركز الخامس وصول مشاهدينا الكرام من قبل العابر اللي يعبر بهذه اللحظات نحو المركز الخامس ونحو دائرة الأسماء المذاعة. تعود ملكية العابر لمحمد بن صالح بن حمد بن قبعان المري مع تحديات خامس الأسماء وخلف الخمس. نتابع يا أبو شارب أسماء قادمة آتية بهذه اللحظات تحضر معنا بمسيرة هذه الشعارات. الكل يبحث عن الفوز عن التتويج. نتمنى التوفيق لجميع الإخوان المشاركين بشعارات أبناء القبائل أبناء دول مجلس التعاون الحاضرين في هذا المهرجان في هذا العرس والحفل التراثي بتحديات ومنافسات هذه الرياضة رياضة الآباء والأجداد. لنعود إلى الثلاث الجميل، لنعود إلى الأسماء الثلاثة الأولى المتقدمة والمتواجدة ومثلث الناموس الذي يضم بأقطابه الثلاثة هذه الشعارات الكبيرة التي نتابعها على الكادر الأعلى بقيادة شعار بن حلفان المسيطر بشعاره على أرضية هذا الميدان. من يقدم لنا مسيرة البداية مع راقي في الموقع الراقي، في الموقع المميز، في الموقع الاستراتيجي، في موقع منال الجميع بهذه التحديات وهذه الانطلاقات. على المركز الأول محمد بن علي بن محمد الغفراني المري. المركز الثاني بن فحيدة يقدم لنا شعاره مع تحديات مبلش سعيد بن حمد بن صالح آل فحيدة المري يود أن يكون هو السعيد بهذه الانطلاقة وهو المتواجد والمعلن لوجود شعاره بهذه المسيرة. مع المركز الثاني المركز الثالث نتابع مشاهدينا الكرام سراب وسلالة سراب الغنية عن التعريف. تحضر هذه السلالة مع تحديات سراب ومع تحديات شعار بن خزينة بمخزونه القوي. يتقدم مع المركز الثالث ليقدم لنا حمد بن محمد بن خزينة مسيرة هذا الشعار الغرفاوي بحضوره وتحدياته. مع المركز الثالث المركز الرابع من القادم الواصل الحجاج يصل لأول ندى ليتقدم مع المركز الرابع خليفة بن حمد بن خليفة العطية ليقدم لنا عطاء جديد من عطاءات هذا الشعار لجماهير هذا الشعار ليقدم حضوره في الانطلاقات الكبار. ومع حضور هذا الشعار العابر والمنطلق مع المركز الرابع المركز الخامس
يتواجد حفلنا الكريم المتحد لعبد الله بن مسفر بن سفران المري مع المركز الخامس، وأيضا خلف المتحد 4 أسماء قادمة بل 5 أسماء حاضرة في تحدياتها. هنالك الأسماء الخمسة الأولى أرى وأتابع أسماء 5 قادمة للتحدي، قادمة للمنافسة، لتحلو المنافسة مع مسيرة هذه الأسماء. وصلوها للطلايب، وصلوها للطورات مع تحديات هذه الشعارات الحاضرة والمنطلقة بمسيرتها بانطلاقتها. كما نتابع على الكادر الأسفل لقطة جميلة من مخرج هذا السباق ليستمتع المتابع ويتابع أيضا تحديات هذه الأسماء الحاضرة وتحديات انطلاقة هذه الرياضة وهذا الشوط المنطلق. لنعود بحضراتكم، لنعود إلى البداية إلى بن حلفان. كلما عدت النداء أتابع بن حلفان يقدم لنا انطلاق مميز مع البداية ومع المقدمة ومع راقي على المركز الأول ومع بداية هذا الشوط المركز الثاني. نتابع معكم انطلاقة وتقدم مبلش سعيد بن حمد بن صالح آل فهيده المري مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع معكم القادم حجاج خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يمتلك حجاج. يتابع سعيد بن بط الزعبي من يقدم لنا انطلاقاته وتحدياته مع المركز الثالث. أيضا حجاج ضعوا أيضا تحت هذا الاسم خطين وعلامة استفهام من الأسماء الخطيرة، من الأسماء المميزة، من الأسماء المثيرة. نواصل النداء مع المركز الرابع لنتابع المنطلق والحاضر بتحديات سراب لحمد بن محمد بن خزينة. المركز الخامس الواصل لأول نداء الحاضر مدوخ، وصل بن حديد بعزم من حديد ليقدم لنا مدوخ ليبدأ يدوخ الأسماء بقدوم شعاره بحضوره بانطلاقاته بتسلله نحو المركز الرابع ليتابع مسيرته مع الأسماء الأولى المتقدمة. الله، الأسماء بدأت تظهر بهذه اللحظات وتتضح وتبين بمسيرتها على أرضية هذا الميدان. لكن أمور البداية، أمور المقدمة مع الزاحي بانطلاقات راقي على المركز الأول بدأ يرقى من درجة إلى درجة مع تحدياته على البداية وعلى المركز الأول. يبحث عن اختطاف ناموس هذا الشوط بحضوره المميز. على البداية تعود ملكية راقي لمحمد بن علي بن محمد الغفراني المري. يلا يا بن حلفان حافظ على هذا المركز. هنالك اسماء خطيرة حاضرة بهذه التحديات، اسماء قوية ترافق راقي بقوته وبتحدياته. المركز الثاني التواجد من شعار بن فهيده على المركز الثاني يقدم لنا انطلاقة وحضور مبلش وسلالة مبلش. يا للبهجة من هذه السلالة، سلالة عرفت بتحديات وقوتها في الأمتار الأخيرة. يتقدم سعيد بن حمد بن صالح آل فهيده المري مقدما لنا مبلش من يحضر ويتواجد على المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد مشاهدينا الكرام حجاج لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، سعيد بن بطي من يتابع بالتضمير. المركز الرابع أرى وأتابع تقدم مشاهدينا الكرام دوغ مسفر بن حمد بن صالح بن حديد المري. المركز الخامس وصول محجز لعبيد بن حمد بن بريك بن الحيمر المري. وصل عمدة المضمرين، وصل عبيد بن شينان ليقدم لنا شعاره، ليقدم لنا تحديات هذا الشعار بصولاته وجولاته وإنجازاته وتحدياته برفقة هذا المضمر القدير من فطاحلة المضمرين من المحاربين القدامى عبيد بن حمد بن شينان. لكن البداية مع راقي ومحجز، محجز وراقي، راقي ومحجز. ولمن الإنجاز يا بن حلفان على البداية وعلى المركز الأول مقدمة لنا راقي
على المركز الأول. المركز الثاني وتابع أيضا بشينان شعاره مع معجز. المركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام من فجاج لخليفة بن حمد بن خليفة العطية وهجاج على المركز الثالث. المركز الرابع عطنا يلبرت. المركز الرابع وصل شعار بن نايفة القادم بتحديات السعدي خالد بن حمد بن محمد آل فهيد الهاجري. المركز الخامس وصول مشاهدينا الكرام حالول هجن السعيلية مع ايضا حضورنا مع الكيلومتر الاخير، لكن العودة الى البداية. الله يا راقي بالحلفان يلا يا الغفراني. الاسماء قادمة، الاسماء آتية لا محالة. فجاج او حجاج على المركز الاول حضر مع تلاطم الامواج، ولكن راقي صامت حتى هذه اللحظات مع الحزام الاخضر محمد بن علي بن محمد الغفراني المري. المركز الثاني الله هجاج بن عطية يقدم العطاء الكبير، لكن بن حلفان مسيطر على ارضية هذا الميدان حتى هذه اللحظات. السيارة فجاج راقي فجاج باللحظات الحاسمة باللحظات النهائية. فجاج راقي يصمد. فجاج يحاول بالمنازعات النهائية نحو اختطاف السيارة، نحو اختطاف الناموس، ولكن مشاهدينا الكرام حفلنا الكريم هجاج يختطف السيارة الثاني والتبريكات لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. ونهني سعيد بن بط الزعبي من تابع هذا الشعار خاطفا هذه السيارة، خاطفا الناموس الصباحي. سلام العطية، سلام الزعبي، سلام على هذا الفوز المستحق وعلى فوز فجاج بالمركز الاول. المركز الثاني وصل راقي وما قصر راقي الله يقول حقه مع ايضا محمد بن علي بن حلفان. المركز الثالث كان الوصول من قبل السعدي لخالد بن حامد بن محمد آل فهيد الهاجري. المركز الرابع وصل معجز العبيد بن حمد بن شينان. المركز الخامس كان الوصول من قبل حالول هجن السيلية. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء حفلنا الكريم تابعنا المنافسة بهذه الانطلاقة وشهدنا راقي من كان مسيطرا على البداية منذ الانطلاق حتى اقترابنا من خط النهاية، وكان الفوز حليفا لهجاج من خطف ناموس هذا الشوط 12 دقيقة 30 ثانية و21 جزء من الثانية. توقيت مميز بالنسبة لفئة القعدان. التهاني التبريكات لخليفة بن حمد بن خليفة العطية والتهاني سعيد بن بطي الزعبي. المركز الثاني وصل راقي 12 دقيقة 32 ثانية 92 جزء من الثانية. التهاني التبريكات لمحمد بن علي بن محمد غفران المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل السعدي 12 دقيقة 35 71 جزء من الثانية. الثاني التبريكات نزف والي خالد بن حمد بن محمد آل فهيد الهاجري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط السابع والشوط السابع المخصص للبكار الثنايا من المسافة 8 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الانطلاق والاندفاع في هذا الصباح. نتابع جائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الانطلاق والمقدمة والصدارة هنا مع سيادة لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت على مقدمة هذا الشوط، بينما النقلة على المركز الثاني. نتابع دولة لهجن التحدي على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات الانطلاق مع سيرة لمحمد بن حمد بن عيسى المناعي قادمة مع المركز الرابع وتغير على المركز الثالث. هذه اللحظات المركز الرابع من الجانب الأيمن. لحظات لنتعرف على صاحبة المركز الرابع هنا ووصول اللي واصله اللي هي افعال لحمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري مع المركز الرابع. المركز الخامس من الجانب الايمن. نتابع في هذه اللحظات
اللي واصله شعيله لناصر بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة المندفعة للمشاركين. يا سلام في هذا الشوط، وشوط 8 كيلومترات نتابع فيه سن الثنايا وأول أيام أيضا 8 كيلومترات نتابعها أيضا للكبار مع الثنايا والحيل والزمول. أيضا نتابع هذا الامتاع مع هذه المسافة الماراثونية، نتابع المقدمة والصدارة دائما وأبدا مع الأسماء المنطلقة وهذه الجوائز الثمينة، السيارات بالانتظار للفائزين. يا سلام المقدمة نتابع المناعي ينتقل نقلة ممتازة إلى مقدمة الشوط مع سيرة محمد بن حمد بن عيسى الخميس المناعي على المركز الأول على المقدمة. يا سلام على المقدمة نتابع هنا سيرة اللي أيضا سيرتها في أيضا وسيرتها في المقدمة. يا سلام المركز الثاني نتابع بن حلفان قادم بكل قوة مع أفعال لحمدان بن علي بن محمد الغفراني على المركز الثاني. في هذه اللحظات المركز الثالث نتابع دولة لهجن التحدي، نتابع دولة هنا متواجدة مع المركز الرابع. هنا نتابع المركز الخامس اللي على المركز الرابع من الجانب الأيمن نتابع قدوم من سيادة صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت. نتابع هنا يا سلام يا هذا الأداء والانطلاق. نتابع المراكز المتقدمة أيضا وصول في هذه اللحظات من السدرية خليفة بن حمد بن خليفة العطية على المركز. أيضا هناك قدوم آخر في هذه اللحظات ووصول من تنبيه راشد بن بطي بن محمد الحسن قادم مع تنبيه. يا سلام هذا المضمر العملاق متواجد في خامس المراكز. هنا سعيد بن بطي الزعبي بينما المركز الخامس من الجانب الأيمن. ووصول هناك في هذه اللحظات الوصول من دولة أيضا لهجن التحدي. نتابع وإياكم هذه النتيجة مع المراكز المتقدمة. يا سلام ولكن بنعود للمناعي. المناعي يشكل الخطر الأكبر في هذا الشوط الانتزاعة وهذه أيضا وبمتابعة طالب بن محمد بن هليل المري. يا سلام يا سلام يا سيرة هنا في مقدمة الشوط ومنطلقة بكل ثقة تامة واندفاعة جميلة مع سيرة اللي بالمركز الأول. يا سلام يا المناعي وين بنرسل السلامات يا المناعي. يا سلام مع المقدمة هنا نتابع اندفاعة المناعي مع المركز الأول مع سيرة اللي منطلقة في مقدمة الشوط عينها على السويق عينها على النساء البترول الستيشن. يا سلام الله على هذا الاندفاع. بينما النقلة على المركز الثاني نتابع أفعال حمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري. والمركز الثالث دولة هجن التحدي. يا سلام دولة على المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع سيادة بن عقيل سيادة صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل وبقيادة أحد الشباب أيضا هنا أيضا مع فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل من يتابعها في هذه اللحظات. نتابع هذا الانطلاق والاندفاع مع المقدمة والمتابعة. يا سلام هنا بالمركز الرابع. يا سلام مع هذا الانطلاق في المركز الرابع. المركز الخامس تنبيه بن بطي يا سلام راشد بن بطي بن محمد الزعبي قادم بكل قوة مع تنبيه في هذا الشوط مندفع منطلق في هذه اللحظات. نتابع هناك أيضا سلاطين لحمد بن صالح بن هزاع العذب. أيضا هنا أيضا قدوم من شعار بن حبونة في هذه اللحظات. نتابع ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى الصدارة مع الأسماء المنطلقة ونعود إلى سيرة اللي بالمركز الأول. سيرة على المقدمة. يا سلام مع انتصاف المسافة 4 كيلومترات راحت وتبقت 4 كيلومترات. يا مضمرين يا عمالقة يا مشاهدين يا متابعين هذا الشوط وانطلاقة هذا الشوط واندفاعته هذه الاندفاع الصباحية مع النيسان بترول ستيشن هناك عند خط
النهاية عند المنصة الرئيسية. يا سلام مع هذا الانطلاق. نتابع وإياكم. بن عقيل خذ الشوط الرئيسي للإنتاج، والصعاق خذ أيضا الشوط الرئيسي للقعدان. يا سلام نتابع هذه الأسماء، نتابعها في هذه اللحظات. انطلاقة قوية جميلة مندفعة مع هذه البكار الثنايا، والمسافة هي 8 كيلومترات. وسيرة المناعي سيرة على المقدمة على الصدارة مندفعة مع محمد بن حمد بن عيسى الخميس المناعي مع المركز الأول. منطلقة سيرة اللي ما شاء الله سيرتها جميلة باندفاعاتها في مقدمة هذا الشوط. منطلقة مع المركز الأول والمقدمة وبقيادة بن هليل، بقيادة بن هليل أيضا من يتابعها يرافقها جنبا إلى جنب. وركز يا بن هليل، ركز. الناموس غالي وسيرة هي أيضا من تقود المسار في هذا الشوط، بينما دولة اللي تشكل الخطر الأكبر هنا نتابعها مع المركز الثاني مع هجن التحدي في أيضا هذا الاندفاع مع المركز الثاني. والمركز الثالث تنبيه راشد بن بطي بمحمد الزعبي على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع أفعال لحمدان بن علي بمحمد بن حلفان المري. المركز الخامس نتابع هنا أيضا سيادة لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل. هناك أيضا طالب ولهم أيضا متواجدين في رفقته في هذا الشوط. نتابع في هذا الاندفاع. يا سلام يا سلام، الله يا سلام. شوفوا الأسماء، شوفوا الشعارات القادمة، شوفوا نقله يا مخرجنا العزيز على الأسماء وأيضا الأسماء المشاركة هناك والشعارات القادمة بكل قوة. هناك أسماء منطلقة ومندفعة. يا سلام يا سلام مع التحدي والإثارة أيضا. يا سلام أيضا هنا ومتواجد مخرجنا العزيز أحمد الحمادي. يا سلام. بينما نعود إلى مقدمة الشوط في هذه اللحظات في المقدمة والانطلاق والاندفاع. شوفوا القدوم، شوفوا التغيير اللي جرى وطرى على مقدمة الشوط مع أفعال حمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري. يلا يا بن حلفان، يلا يا بن حلفان. الناموس غالي، الناموس غالي في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس. نتابع وإياكم في هذه اللحظات الانطلاق. بدأ تبديل المراكز، بدأ تبديل المراكز يا جماعة. بدأ بينما المركز الثاني سيرة محمد بن حمد بن عيسى الخميس المناعي. المركز الثالث تنبيه راشد بن بطي الزعبي. المركز الرابع شوفوا القدوم من سلاطين حمد بن صالح بن هزاع العذبة. المركز الرابع شوفوا اللي تسللت أيضا مع العنود المبارك بن محمد بن قطامي الفهيدة. يا سلام يا بن قطامي. بينما المركز الخامس قدوم من السدرية خليفة بن حمد بن خليفة العطية. يا سلام يا هذا الشوط. شوفوا الأسماء مقربة جنبا إلى جنب. يا سلام. شعار الإمبراطور قادم هنا مع الزعيمة ناصر بن عبد الله بالطرابيل البريدي. يا سلام. بينما أيضا وصول آخر في هذه اللحظات هناك من الجانب الأيمن وأيضا جوف راشد بن حمد بن جر الله بن هديبان قادم. بينما أيضا وصول آخر من سيوف حمد بن محمد بن حمد بن خزينة قادم. يا سلام. وأيضا هناك وصول آخر من رغد لطلال بن سعيد بن نور. يا سلام يا رغد يا رغد يا رغد. يا سلام. قادمة بكل قوة. يلا يا هذا الشوط. يلا شوفوا المتابعة، شوفوا المنافسة على النيسان بترول ستيشن. يا سلام يا هذا التحدي. شاهد يلي بتشاهد، شاهد الإثارة، متعة في هذا الشوط. 10-15 اسم في نفس الموقع في مقدمة الشوط، في كادر واحد، في تحدي واحد. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. الله يا سلام. هناك أيضا في هذه اللحظات بن حبونة يعود إلى المقدمة، يعود إلى الصدارة. نتابع في هذه اللحظات مع سلاطين حمد بن صالح بن هزاع العذبة بن حبونة. بينما المركز الثاني وصل الإمبراطور، وصل أيضا الزعيمة، أيضا وصلت مع محمد بن علي بن قريع وناصر بن عبد الله الطرابيل. هنا أيضا نتابع في هذه اللحظات الوصول على المركز الثاني مع أيضا القادمة سيوف حمد بن محمد بن حمد بن خزينة المري مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث دولة لهجن التحدي. وأيضا وصول آخر من شعار المسند قادم هنا في هذه اللحظات. هنادي ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. شوف اللي من الجانب الأيمن، شوف اللي أيضا قادمة أمواج علي بن مبارك بن حمد الجهويل. يا سلام يا سلام. الله يا التحدي. وأيضا منخس، لكن نتابع التحدي والإثارة. الله
الله. سيوف سيوف سيوف، انطلقت سيوف بن خزينة، بن خزينة. يا سلام يا سلام يا بن خزينة، الله. وايضا من يتابعها محمد بن علي بوشارب، ولكن هجر التحدي دولة الزعيمة ايضا لبن قريع. يا سلام، لكن هنا الحزام الاخضر مع هذه، مع سيوف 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 سيوف. الله يا سيوف سيوف سيوف. نتابع سيوف اللي بالمركز الاول، اللي خذت النيسان. سلام يا بن خزينة، وبنسلم لك يا ابو شارب، يا محمد بن علي ابو شارب، وبنسلم لبن خزينة على هذا الناموس مع سيوف حمد بن محمد بن حمد بن خزينة. سلام والتهنئة لعلي بن محمد في المانيا، يستاهل الفوز والناموس. سلام وتحية واحترام لمالك سيوف حمد بن محمد بن حمد بن خزينة، والتهنئة لمحمد بن علي بوشارب المري. بينما المركز الثاني وصلت هنا دولة لهجن التحدي، والمركز الثالث وصلت الزعيمة ناصر بن عبد الله الطريبيل، والتهنئة وصل لمحمد بن علي بن قريع. المركز الرابع امواج لعلي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. والمركز الخامس وصل التنبيه لراشد بن بطيب محمد الزعبي. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا التحدي والإثارة والإصرار مع سيوف اللي فاجأتنا بانطلاقتها القوية واندفاعاتها بناموس هذا الشوط. توقيتها 12 دقيقة 40 ثانية 79 جزء من الثانية. تهانينا لمالك سيوف حمد بن محمد بن حمد بن خزينة المري، وبنهني ايضا ابو شارب على هذا الناموس. بينما المركز الثاني وصلت دولة، توقيتها 12 دقيقة 41 ثانية 79 جزء من الثانية. تهانينا لهجن التحدي، والتهنئة موصولة ايضا هنا مع هجن التحدي بهذا الناموس لدولة. بينما المركز الثالث وصلت الزعيمة، توقيتها 12 دقيقة 42 ثانية 53 جزء من الثانية. تهانينا لمالك ايضا الزعيمة ناصر بن عبد الله الطريبيل المري، والتهنئة موصولة لمحمد بن علي بن قريع المري. الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجنة العربية الأصيلة في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. تتواصل انطلاقات هذا المهرجان مع انطلاقة هذا اليوم الخاصة لسن الثنايا، والمسافة هي 8 كيلومترات. نتابع انطلاقة ثامن الأشواط وهو شوط مخصص للقعدان. نتابع المركز الأول وجائزة هذا الشوط سيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع الصدارة ظبيان لعلي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري على أول المراكز، بينما ناخذ المركز الثاني الباز للسيد عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران المري يتواجد مع الباز في المركز الثاني. وثالث المراكز الطاير يأتي في هذه اللحظات بشعار عبيد بن سعيد بن راشد بن وضحة المري القادم مع هنا الطيار أو الطاير على ثلاث المراكز. بينما المركز الرابع نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل الرهاوي للسيد مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري يتواجد شعاره في المركز الرابع. بينما المركز الخامس من الجانب الآخر يتسلل في هذه اللحظات فجاج للسيد ناصر بن علي النجم المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى في تحديات الكبار ومسافة 8 كيلومترات. النداء الأول ونتحول مباشرة إلى ركب الصدارة لنتابع المقدمة ونتابع المركز الأول. شعار بن سفران يتواجد على البداية من خلال تواجد الباز للسيد عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران المري، ولكن حصل دخول في هذه اللحظات من قبل هذا الشعار المميز القادم مع فجاج لناصر بن علي بن نجم المري يحتل المركز الاول. بينما المركز الثاني الباز للسيد عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران المري. والمركز الثالث القادم مشاهدينا الاعزاء الرهاوي للسيد مبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري، ضيف عزيز قادم من سلطنة عمان الشقيقة للمشاركة في هذا المهرجان. مرحبا بالضيوف. نتابع المركز الرابع.
الوصول من قبل ظبيان لعلي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح. المري يحتل المركز الرابع ويتسلل مباشرة إلى المركز الثالث، المركز الخامس، خامس المراكز. نتابع مشاهدي الكرام الشعارات والأسماء القادمة في هذا التحدي الكبير. نتابع من الجانب الآخر الوصول والتقدم، نتابع في هذا الانطلاق الكبير. نتابع مشاهدينا الكرام الوصول والتحدي على خامس المراكز في هذا الانطلاق. ياتي الضاري للسيد عبد الله بن هزاع بن محمد بن نايفه الهاجري. هذه النتيجه مشاهدينا الاعزاء للمراكز الخمسه الاولى. وشيفرليه سيلفرادو بيكاب ينتظر الفائز بالمركز الأول، جائزة سيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول عند خط النهاية. ومادة الزعفران كذلك مشاهدي الأعزاء المكرمة للمراكز الثلاثة الأولى. نتابع الصدارة، فجاج على البداية للسيد ناصر بن علي بن نجم المري يتواجد في المركز الأول، ينطلق مع هذا الانطلاق الكبير ويحضر مع فجاج في هذا التواصل وفي هذا الانطلاق الرائع. بينما شعار بن سفران مع الباز وسلالة الباز العريقة عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران المري يتواجد مع ثاني المراكز والمركز الثالث الرهاوي. المبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري يحتل المركز الثالث، بينما ناخذ المركز الرابع من الجانب الآخر ظبيان للسيد علي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري. والمركز الخامس، خامس المنطلقين في هذا النداء. نتابع الوصول في هذه اللحظات. يا سلام يا سلام يا هذه الاسماء والشعارات. القادم مبلش لناصر بن شافي بن حمود العجمي يتسلل مباشرة من مركز الى مركز وفي طريق الانتزاع المركز الاول. هذه النتيجة مشاهدي الاعزاء في طيلة مسافة 8 كيلومترات، المسافة الطويلة. وهنا ايضا الشعارات تشارك في هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع التحديات ونتابع هذا الشوط، نتابع المقدمة مشاهدي الاعزاء. فجاج للسيد ناصر بن علي بن نجم المري يتواجد على أول المراكز، يندفع في هذا الانطلاق الكبير ويحضر مع فجاج. بينما المركز الثاني الباز عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران المري يتواجد شعاره في المركز الثاني. وثالث التحديات ظبيان لعلي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري القادم بكل قوة بانطلاقة هذا الاسم المميز. هنا مشاهدي الأعزاء هذا هو مبلش لناصر بن شافي بن حمود العجمي على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع ياتي مبلش مدغب بن معيض بن مدغب بن زايد الاحبابي بمتابعه بن قطامي من يتابع هذا الانطلاق على رابع المراكز. بينما المركز الخامس، خامس المراكز، خامس التحديات للطام عبد الرحمن بن مشعل بن ابراهيم المغيري القادم على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجه مشاهدي الاعزاء. ولنا عوده مباشره الى الصداره لنتابع الامور والتقدم حتى هذه اللحظات مع فجاج لناصر بن علي بن نجم المري. يقدم لنا فجاج في الانطلاق الاول وفي التحدي الاول. وهنا ايضا مشاهدينا الاعزاء القادم بكل قوه الباز لعبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران المري يتواصل شعاره في المركز الثاني وثالث المراكز وثالث المنطلقين. مبلش للسيد ناصر بن شافي بن حمود العجمي يتقدم في المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع الوصول في هذه اللحظات والتقدم مشاهدينا الاعزاء من خلال مبلش مدغب بن معيض بن مدغب بن زايد الاحبابي. وخامس المراكز وخامس المنطلقين ياتي للطام لعبد الرحمن بن مشعل بن ابراهيم المغيري. هنا يتواصل شعاره في المركز الخامس. هذه النتيجه مشاهدي الاعزاء
للمراكز الخمس الأولى، أسماء مميزة تشارك وتنطلق في هذا التحدي الكبير. هناك شعارات لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز الأولى. نعود مباشرة، نعود إلى الصدارة للمتابع فجاج في الكادر الأعلى عبر قناة الريان الفضائية. نتابع ينطلق في المركز الأول، ينطلق بناموس هذا الشوط، يحافظ على هذا التحدي وعلى هذا الانطلاق الكبير. فجاج لناصر بن علي بن علي آل نجم المري مع المركز الأول، بينما المركز الثاني القادم الباز عبد الله بن علي بن عبد الله بن مسفر بن سفران المري يتقدم في المركز الثاني. وثالث المراكز، ثالث التحديات. نتابع مشاهدي الاعزاء مبلش، يا بلشتكم من مبلش لناصر بن شافي بن حمود العجمي، بينما مبلش الاخر القادم بكل قوه على مستوى المركز الرابع لمدغب معيض بن مدغب بن زايد الاحبابي على مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز، خامس التحديات للطام عبد الرحمن بن مشعل بن ابراهيم المغيري. هنا يتواصل شعاره في المركز الخامس. هذه النتيجة، وهنا شعار يتدخل من عمق الميدان، مروح لمحمد بن جابر بن سالم بن جابر المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى. شعار الزعبي قادم، وكذلك الشعار أيضا علي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري. وهنا أيضا الشعارات المنضمة في هذا التحدي الكبير، التجمع المميز. ولكن نعود إلى البداية لنتابع لائحة 2 كيلومترات الفاصلة عن خط النهاية، الفاصلة بناموس هذا الشوط. السيارة بالانتظار، شيفروليه سيلفرادو بيكاب ينتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع مشاهدي الأعزاء التحدي المميز، نتابع التحديات. فجاج على البداية، فجاج على المقدمة للسيد ناصر بن علي بن نجم المري، يتقدم على أول المراكز، يندفع في هذا التحدي الكبير. ولكن المركز الثاني مروح محمد بن جابر بن سالم بن جابر المري مع المركز الثاني، بينما شعار البريس يتدخل من عمق الميدان ليقدم شاهين صالح بن علي بن سعيد البريس المري مع المركز الثالث. ورابع التحديات، الله يا هذه الأسماء، وصل مبلش بشعار بن شافي ناصر بن شافي بن حمود العجمي. وهنا مبلش الآخر يتقدم في المركز الخامس، مدغب بن معيض بن مدغب بن زايد الأحباب. وهنا اسم جديد بدأ ينضم إلى المراكز الخمس الأولى، يصل متعب لحمدان بن علي بن محمد الغفراني المري على مستوى المركز الخامس. ولكن نعود إلى الصدارة، نعود إلى ركب الصدارة لنتابع التحدي الكبير. يا سلام، 5 مراكز في موقع واحد في مقربة مشاهدينا الأعزاء. ولكن نتابع اللي غير مروح، راح مروح مع الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير. يا سلام، الله الله الله، مروح مع البداية، مروح مع المقدمة. العصافر الابطال حتى هذه اللحظه مع مروح محمد بن جابر بن سالم بن جابر المري. ومبلش قادم بكل قوه. هنا مشاهدينا الاعزاء مبلش للسيد مدغب معيض بن مدغب بن زايد الاحبابي، يتدخل شعاره. ولكن القادم ايضا مشاهدينا الاعزاء، القادم بكل قوه. نتابع الشعارات المميزه، نتابع الاسماء الكبيره. يتدخل في هذه اللحظه وينطلق للطام عبد الرحمن بن مشعل بن ابراهيم المغير العتيبي مع المركز الثالث، بينما المركز الرابع أتابع مشاهدينا الأعزاء متعب لحمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. المعركة طاحنة حتى هذه اللحظة ما بين مروح محمد بن جابر بن سالم بن جابر المري شعار بمهيرة، ولكن المغيري مشاهدينا الأعزاء مع لطام عبد الرحمن بن مشعل بن إبراهيم المغيري العتيبي يتقدم على أول المراكز. ينطلق بهذا الناموس، يحقق ناموس مميز إلى أهالي المملكة العربية السعودية. لطام مع البداية، لطام مع الناموس. سلام يا المغيري، سلام على هذا التحدي الكبير. عبد الرحمن بن مشعل بن إبراهيم المغيري، تهانينا والناموس على هذا الفوز، والناموس مع لطام. تهانينا على هذا الإنجاز المستحق. المركز الثاني مروح لمحمد بن جابر بن سالم بن جابر المري. المركز الثالث كان الوصول مشاهدي الاعزاء من قبل شاهين لصالح بن علي بن سعيد البريس المري. المركز الخامس او الرابع مشاهدي الاعزاء
متعب لحمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. وخامس المراكز مبلش لناصر بن شافي بن حمود العجمي. إذا مشاهدينا الكرام تابعنا شوط مثير إلى الأمتار الأخيرة. حضر في هذا الشوط الطام. تهانينا وناموس للسيد عبد الرحمن بن مشعل بن إبراهيم المغيري على هذا الفوز. التوقيت الزمني 12 دقيقة 35 ثانية 18 جزء من الثانية. سلام يا المملكة، سلام على هذا الإنجاز الكبير. المركز الثاني جاء في مشاهدينا الكرام مروح لمحمد بن جابر بن سالم بن جابر المري. التوقيت الزمني 12 دقيقة 36 ثانية و70 جزء من الثانية. تهانينا وناموس بن مهيرة على فوز مروح بالمركز الثاني. بينما المركز الثالث حضر شاهين لصالح بن علي بن سعيد البريس المري. والتوقيت الزمني 12 دقيقة 38 ثانية و93 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم في يوم جديد من أيام هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن، في صباح هذا اليوم السبت 7 من ديسمبر من عام 2019 للميلاد. متواصلين مع هذه الأشواط الصباحية في تحديات السن الثنايا مع 8 كيلومترات. انطلق على بركة الله تاسع الأشواط ويحمل لنا جديد المنافسة والتحدي مع فئة الإبكار. أما عن الجائزة فهي الشيفرليه تاهو ستيشن، مقدمة في تحديات هذا الشوط مع هذه الفترة الصباحية ومع انطلاقات شعارات أبناء القبائل. يسير هذا التحدي الجميل تاسع الأشواط الصباحية. مشاهدينا الكرام نتابع مع حضراتكم البداية والمقدمة. هذا هو الشعار التزام صاحبة الشوط الرئيسي التي حضرت بشعار البرنس تتقدم في هذه اللحظات. مشاهدينا الاعزاء نتابع الماجده تحضر هنا في هذا الاداء الجميل مع شعار البرنس محمد بن طالب بن عقيل الذي يقدم تحديات هذا الشوط من خلال انطلاقه الماجده. ننتقل الى ثاني المراكز. المركز الثاني يتابع سلابة في هذه اللحظات تتقدم بشعار سلطان بن شافي بن حمود العجمي الذي بدأ يقدم سلابة على مستوى المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى ثالث المراكز. هذه حربة تتواجد في مسار هذا الشوط. هادف بن راشد بن محمد بن كخان النابت الذي يقدم حربة على مستوى المركز الثالث. أما في رابع المراكز المركز الرابع تابع التقدم من فن في هذه اللحظات تصل بشعار ناصر بن عبد الله بن احمد المسند الشعار الانيق بدأ يتقدم مع فن، وهذا هو الشعار ملك السيوف ما شاء الله. المركز الخامس وصل شعار بن سالمين مع نوف في هذه اللحظات. سعيد بن جار الله بن سعيد آل سالمين يتقدم في هذا التحدي الجميل من خلال انطلاقة نوف على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة لهذه المجموعة الخماسية في مقدمة هذا الشوط. بينما نتابع الأسماء القادمة هناك خلف دائرة الندى. 8 كيلومترات هي المسافة، وهنا مشاهدينا الأعزاء سن الثنايا وتحديات جميلة مع شعارات أبناء القبائل. نتابعها في هذا الأداء الجميل، نتابعها في هذا الانطلاق مع تحديات الكبار ما شاء الله. الشيفرليه تاهو ستيشن الحاضرة هنا والمقدمة لصاحب الحظ الذهبي. نتمنى التوفيق لكل الأخوان وجميع الشعارات المشاركة في هذا الشوط والمنطلقة هنا بين جنبات ميدان التحدي. نعود مباشرة إلى شعار الأنيق إلى مقدمة الشوط.
إلى المركز الأول. هذه فن مشاهدينا الأعزاء. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا تحدياته مع البداية، يقدم لنا فن في مقدمة هذا الشوط في هذا الأداء الجميل، ولقطة جميلة من قناة الريان نتابعها في هذه اللحظات من هذه العدسات الحاضرة أيضا والمتابعة لكل ما يدور من منافسات كبيرة، مع انطلاقة هذه الشعارات التي تندفع هنا من أجل الناموس، من أجل الانتصار في أغلى المهرجانات الخليجية، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه، على ميدان التحدي، ميدان الجميع الذي يرحب بجميع أبناء دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة هنا والاحتفال مع تحديات هذا المهرجان. ننتقل إلى ثاني المراكز بعد أن تابعنا فن اللي خذت الصدارة بشعار الأنيق. نتابع في ثاني المراكز هذه سلابة تحضر هنا بشعار بن شافي سلطان بن شافي بن حمود العجمي، قادم مع شعاره وتحدياته يبغي ناموس هذا الشوط من خلال تقدم سلابة. المركز الثالث حربة في ثالث المراكز، هادف بن راشد بن محمد بن كخان النابت الذي يتقدم مع حربة على المركز الثالث. اسم جديد بدأ ينضم، وصلت لفهدة في هذه اللحظات، تتقدم بشعار مطلق بن محمد بن ناصر الهاجري، قادم هناك مع نجومية الفهدة اللي خذت المركز الرابع، بدأت تتقدم في هذا الشوط، بدأت تحضر هنا لتكون أيضا من الأسماء المنازعة على ناموس هذا الشوط. شعار بن سالمين مع خامس المراكز يتواجد مع انطلاقة نوف على المركز الخامس. سعيد بن جار الله بن سعيد آل سالمين يتقدم مع المركز الخامس. هذه الخمس المراكز في ثاني ندى على هذا الشوط، ولا زالت التحديات قائمة والسرعة هنا نتابعها مع سن الثنايا. ما شاء الله تحديات كبيرة هنا على مسار وانطلاقة هذا الشوط. نقترب مشاهدينا الأعزاء من انتصاف المسافة مع ال4 كيلومترات الأولى، ال4 كيلومترات اللي خلصنا منها، 4 كيلومترات تبقت هناك تحمل الجديدة والجديدة في عالم المنافسات والتحدي، مع عالم الأصايل، مع تحديات هذه الرياضة العربية الأصيلة. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى الفهدي الكريبي اللي مشاهدينا الأعزاء نتابعها تسير بتحديات كبيرة، نتابعها في هذه اللحظات. من بدأت تضغط بشدة على مركز الصدارة، منطلقة في تحديات هذا الشوط، هذه الفهدة مشاهدينا الأعزاء اللي غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط، قادمة من ميدان الشهيد من دولة الكويت للمشاركة على أرضية ميدان التحدي. أهالي أبنائي أيضا ميدان الشهيد حاضرين هناك في هذا الكرنفال السنوي الكبير مع مهرجان المؤسس. يلا يا راعي الفهدة، أبناء ميدان الشهيد يطالبونك بسلام في هذا اليوم، في هذا الصباح، خصيصا في هذا الشوط. هذه الفهدة مشاهدينا الأعزاء انطلقت مع المركز الأول مطلق بن محمد بن ناصر الهاجري. يلا يا أبو محمد في تحديات الفهدة على مقدمة الشوط التي انطلقت مبكرا مشاهدينا الأعزاء لتشعل نار المنافسة في هذا الشوط. المركز الثاني شعار الأنيق من تراجع مع فن ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند اللي يقدم تحدياته، وهذا هو الشرس اللي تابع هذا الشوط. راشد بن بط الزعبي يسير مع تحديات فن على المركز الثاني ومركز الوصافة. المركز الثالث من وصلت سلابة في ثالث المراكز سلطان بن شافي بن حمود العجمي قادم مع ثالث المراكز. وفي المركز الرابع حربة يا حربة مع رابع المراكز هادف بن راشد بن محمد بن كخان النابت يتقدم مع حربة في هذا الشوط. بينما على المركز الخامس لا زال شعار بن سالمين متواجد مع نوف. سعيد بن جار الله بن سعيد آل سالمين يتقدم مع نوف على المركز الخامس. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام. أسماء خلف دائرة الندى بدأت تقترب في هذه اللحظات، بدأ الجميع هنا يتقدم للحضور هناك مع دائرة الندى مع الخمس المراكز المتقدمة.
مع الخمسة الأسماء المذاعة، ولكن نعود إلى مقدمة الشوط، إلى مقدمة الشوط مع الفهدة المنطلقة مشاهدينا الأعزاء في هذا الأداء الكبير في مقدمة هذا الشوط. مطلق بن محمد بن ناصر الهاجري لا زال يسير مع تحديات الفهدة، ولا زال يقدم الفهدة في مقدمة الشوط محافظة على مركز الصدارة، منطلقة مع الناموس والانتصار. لوحة 2 كيلومترات عن خط النهاية يا الهاجري مع الفهدة في مقدمة الشوط. شعار الأنيق مع فن على المركز الثاني، وهذه فن هي الأخرى تبغي تستعيد حقوقها المنهوبة، تبغي تعود إلى مركز الصدارة، مركز القمة. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتابعها الشرس في التضمير. المركز الثالث، شوف الثنتين اللي أخذنا فارق بينهن وبين بقية الأسماء. على المركز الثالث لا زالت تواجد من سلابة سلطان بن شافي بن حمود العجمي. وصلت على المركز الرابع في هذه اللحظات الواعية لصالح بن محمد السندوانة، وقادم شعار السندوانة مع الواعية على المركز الرابع وخامس المراكز. وتابع حربة لهادف بن راشد بن محمد بن كخان النابت يتقدم في هذه اللحظات. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، بدأ الجميع في الاقتراب، بدأ التدافع مشاهدينا الأعزاء نحو الخماسية الذهبية في مقدمة الشوط. من يبغي الناموس والسيارة فليتقدم مع تحديات الفهدة. الشفرليه ستيشن الحاضرة، الشفرليه تاهو ستيشن الحاضرة في هذا الشوط، المقدمة كجائزة لمن تنتزع المركز الأول، بالإضافة إلى مادة الزعفران المنتظرة هناك. عودة إلى مقدمة الشوط، إلى الثنائي الجميل في المقدمة وفي الصدارة على خط البداية. شوف هذا المنظر الجميل، ثنائي ولا أجمل مع تحديات الفهدة ومع انطلاقة فن في مقدمة الشوط. الكيلومتر الأخير، بوابة العبور نحو الناموس، نحو الانتصار، نحو الفوز، نحو تحقيق هذا الناموس الغالي. بدأ شعار الأنيق يغير مباشرة إلى مقدمة الشوط. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند من يتقدم مع فن على مركز القمة. المركز الثاني لفهدة هناك مع تحديات شعار الهاجري. وصلت مع ثالث المراكز، وتابع الواعي القادمة لصالح بن محمد السندوانة. وفي رابع المراكز التقدم في هذه اللحظات جوبا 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 فرج بن حمد بن علي البريص المري في أول إذاعة. وصلت قنيف قادمة بشعار عبد الهادي بن علي بن محمد بن حذفين، قادم في هذه اللحظات. سلابة تحركت مشاهدينا الأعزاء، أسرعت سلابة سلطان بن شافي بن حمود العجمي. وصلكم في هذه اللحظات، أطلق تحديات سلابة مع المركز الثاني مع المساحة الخضراء، لكن فن الله يا شعار الأنيق، الله يا الزعبي على هذا التقديم الممتاز. عصاتها في الابطان، يعني الدفع ذاتي والأداء تلقائي على مدى 8 كيلومترات. هذا هو شعار ملك السيوف، هذا هو شعار الأنيق، الشعار الكبير بإنجازاته، الشعار الكبير بحضوره في هذه المهرجانات الغالية. سلام يا فن، سلام للأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وشكرا للشرس المضمرين، والتوقيت يتحطم مع تحديات فن والعصا في الابطان. مشكور يا شرس المضمرين، والتهنئة لشعار المسند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني من وصلت سلابة لسلطان بن شافي بن حمود العجمي. المركز الثالث وصلت قنيف لعبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر. المركز الرابع من وصلت الواعية لصالح بن محمد بن علي السندوان المري. المركز الخامس لفهدة لمطلق بن محمد بن ناصر الهاجري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام للخمس المراكز. أول الأسماء الواصلة إلى خط النهاية، ولكن فن مع شعار الأنيق هنا تأتي مع تحديات هذا الشوط، وتسجل التوقيت الأفضل حتى هذه اللحظات. قطعت 8 كيلومتر في 12 دقيقة 28 ثانية 18 جزءا من الثانية. تهانينا لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، والتهنئة لشرس المضمرين الذي قدم لنا تحديات فن راشد بن بطيء الزعبي. المركز الثاني
من وصلت في ثاني المراكز سلابة وتوقيتها الزمني هو 12 دقيقة 30 ثانية 37 جزء من الثانية. تهانينا لسلطان بن شافي بن حمود العجمي على فوز سلابة بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز فوصلت في المركز الثالث جنيف وتوقيتها 12 دقيقة 33 ثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر على فوز جنيف بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام من هنا من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. يسير شوطنا العاشر الخاص بالثنايا القعدان و8 كيلومترات، هي المسافة الحاضرة والمحددة مسار هذه الانطلاقات الصباحية المميزة. أسماء كبيرة وشعارات مميزة حاضرة في هذا الانطلاق المميز والجميل. مباشرة نسير ونذهب مع الصدارة مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. هناك الصدارة مع غشام بشعار محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي، من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول في هذا الانطلاق المميز والجميل. بينما أتابع المركز الثاني من يتقدم هنا في هذا المسار المميز والجميل. حاضر أيضا شعار بن سعد يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد الرفاع محمد بن سعد ومحمد بن سالم آل سعد هنا مع المركز الثاني. المركز الثالث القدوم والوصول من ميمنة الميدان، من يتقدم في هذا المسار اللي مغطي عليه الرفاع في هذا المسار مشاهدينا الكرام. وعفوا المركز الثاني هنا مرضي سالم بن سعد بن سالم آل سعد هنا مع المركز الثاني. المركز الثالث مشاهدينا الكرام وصول وقدوم من الفايز ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني. والمركز الرابع اللي واصل مع المركز الرابع في هذا الانطلاق حيزان سلطان بن غباش بن خلف الشمري مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول من غزوان الشجاعة لحسن بن علي بن حسن المطوي. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل مشاهدينا الكرام. الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار الرائع والجميل، ولكن عودة مع الصدارة، العودة مع المركز الأول وبداية هذا الشوط في هذا الانطلاق المميز والجميل. البداية مع غشام محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي، من يقدم لنا تحديات غشام مع المركز الأول. بينما أتابع المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل مع ثاني التحديات اللي من ميمنة الميدان يتقدم في هذا الانطلاق المميز غزوان الشجاعة لحسن بن علي بن حسن المطوي، من يقدم لنا تحديات المميزة من خلال هذا التواجد الجميل والرائع. بينما المركز الثالث يتقدم مع المركز الثالث مرضي سالم بن سعد بن سالم آل سعد مع المركز الثالث وغير بدوره إلى المركز الثاني. بينما المركز الرابع اللي تدخل من ميمنة الميدان في هذا الانطلاق المميز والجميل، هذا الشعار الذي حاضر بتحدياته المميزة والجميلة. هناك من يتقدم ويتسلل في هذا المسار المميز والجميل من ميمنة الميدان. إذا مشاهدينا الكرام اللي واصل في هذا الانطلاق هنا شاهين محمد بن سلطان بن سويدان المالكي يتقدم أيضا هنا مشاهدينا الكرام بتحديات المميزة. أحد ممثلين أيضا سلطنة عمان في هذا الشوط حاضر بتحدياته الرائعة والجميلة والمميزة هنا في هذا الانطلاق. وتابع المركز الرابع شعار بن هليل مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول من البروفيسور خليفة بن سيف بن ناصر الخميسي، يصل أيضا الخميسي بتحديات المميزة والرائعة والجميلة في هذا المسار المميز والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. ولكن البداية والصدارة مع غزوان الشجاعة الذي يقود الجموع في هذا المسار المميز والجميل بتحدياته الرائعة والجميلة. هناك مع المركز الأول حسن بن علي بن حسن المطوي هنا مع البداية وصدارة هذا الشوط.
المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابع الوصول من شاهين محمد بن سلطان بن سويدان المالكي مع المركز الثاني والمركز الثالث. اللي واصل مع المركز الثالث في هذا الانطلاق الشام ايضا او مرضي. هنا سالم بن سعد بن سالم آل سعد ايضا يتقدم بتحدياته المميزه والجميل، الحاضر ايضا بهذا الانطلاق المميز والجميل مع المركز الثالث المركز الرابع. وصول وتقدم مع رابع التحديات في هذا المسار اللي واصل. هنا يتقدم مشاهدينا الكرام الفايز ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وقدوم في هذا المسار اللي واصل مع المركز الخامس بتحدياته المميزه والجميله. هنا مشاهدينا الكرام يتقدم ايضا في هذا المسار المميز والجميل هنا الحاضر في هذا الانطلاق المركز الخامس مشاهدينا الكرام اللي يتقدم في هذا المسار. تدخل هنا سريعا في هذا المسار المميز اسعاف سلطان بن شافي بن حمود العجمي احد الضيوف القادمين من دولة الكويت الشقيقة للمشاركة هنا في ارضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. هكذا هي الاسماء مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل. ولكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الاول وصدارة هذا الشوط. هناك اللي يتقدم المسار في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع مع البداية شعار المالكي بتحدياته المميزة والجميلة. هناك مع البداية مع شاهين محمد بن سلطان بن سويدان المالكي من يقدم لنا شاهين مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني أيضا هنا غزوان الشجاعة يتقدم مع المركز الثاني. حسن بن علي بن حسن المطوي مع ثاني تحديات المركز الثالث. تدخل شعار العجمي مع المركز الثالث في هذا الانطلاق المميز. سلطان بن شافي بن حمود العجمي والمركز الرابع. وصل شعار البرنس يقدم لنا تحديات مرحب محمد بن طالب بن عقيل. بينما أتابع التدخل الوصول أيضا في هذا الانطلاق وصول من بدران عنتر بن توين بن كردي آل منخس المري يصل بتحدياته الرائعة والجميلة في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن البداية نعود مع البداية مشاهدينا الكرام. ما شاء الله على هذا الشوط، الله تجمع كبير هنا مع البداية مع المركز الأول. تحضر هذه الأسماء والشعارات المميزة والجميلة في موقع واحد مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن البداية اللي تسلل وانتقل انتقال مباشرة هنا مع المركز الأول إسعاف سلطان بن شافي بن حمود العقمي أيضا حاضر بآمال وطموحاتها لميدان الشهيد هنا في هذا الانطلاق الرائع والجميل. بينما المركز الثاني يتقدم شاهين مع المركز الثاني محمد بن سلطان بن سويدان المالكي. المركز الثالث شعار أيضا بن عقيل يتقدم مع مرحب محمد بن طالب بن عقيل مع المركز الثالث والمركز الرابع. وصول وتقدم في هذا المسار من غزوان الشجاعة حسن بن علي بن حسن المطوي. المركز الخامس وصول وتقدم من غشام محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي مع المركز الخامس. ولكن نتابع التسلل ايضا في هذا الانطلاق من مرضي سالم بن سعد بن سالم آل سعد يتقدم بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الخامس في هذا الانطلاق الرائع والجميل. ولكن القيادة والريادة هناك مع البداية مع انطلاقة إسعاف سلطان بن شافي بن حمود العجمي من يقدم لنا إسعاف مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. يا سلام. بينما أتابع هناك شاهين مع ثاني التحديات محمد بن سلطان بن سويدان المالكي مع المركز الثاني والمركز الثالث. يتقدم شعار المطوي مع أيضا انطلاقة هنا مشاهدينا الكرام غزوان الشجاعة مع المركز الثالث وغير إلى المركز الثاني المركز الرابع. وصول من شعار بن هليل مع غشام محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي والمركز الخامس. يتقدم ايضا مع المركز الخامس مرضي سالم بن سعد بن سالم آل سعد ايضا مع المركز الخامس. ولكن تابع التسلل من ميمنة الميدان. وصل في هذا المسار شعار بن جهويل من واقع الشعار اللي يتقدم بتحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد مجمل حمد بن محمد بن سالم بن جهويل يصل بتحدياته الرائعة والجميلة في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن البداية الله يا سلام. البداية مع إسعاف سلطان بن شافي بن حمود العجمي من يقدم لنا إسعاف بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط.
بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من مجمل حمد بن محمد بن سالم بن جهوين. المركز الثالث مرضي يتقدم مع ثالث التحديات بشعار سالم بن سعد بن سالم آل سعد. بينما المركز الرابع وصول وقدوم في هذا المسار من البروفيسور خليفة بن سيف بن ناصر الخميسي. والمركز الخامس بن هليل يتقدم مع الفايز ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني. ولكن الله يا سلام البداية والمركز الأول مع إسعاف. بدأت حرارة الشوط بالارتفاع مشاهدينا الكرام مع الاقتراب في هذا المسار. نقترب من لائحة الإعلان الأخيرة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. يا سلام البداية مع إسعاف العجمي مع المركز الأول مع بداية هذا الانطلاق المميز والجميل. سلطان بن شافي بن حمود العجمي من يقدم لنا إسعاف بتحدياته المميزة. ولكن مرضي قادم مع المركز الثاني سالم بن سعد بن سالم آل سعد يتقدم بتحدياته المميزة والجميلة. المركز الثاني وصول من مجمل حمد بن محمد بن سالم بن جهويل. المركز الثالث هنا يتقدم ايضا شعار حيزان سلطان بن غباش بن خلف الشمري يصل وبن هليل مع المركز الخامس. الله يا سلام. ولكن العجمي سلطان بن شافي بن حمود العجمي مع المركز الاول يقدم لنا تحدياته الرائعه والجميله. اهالي ميدان الشهيد يطالبونك بسلام يا العجمي. روح مع البدايه مع المركز الاول وصداره هذا الشوط. بينما المركز الثاني يتقدم مجمل حمد بن محمد بن سالم بن جهويل. المركز الثالث وصول وتقدم من حيزان سلطان بن غباش الشمري. المركز الخامس مرضي يصل لسالم بن سعد بن سالم آل سعد. ولكن الله يا العجمي بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول مع سلطان بن شافي بن حمود العجمي يخطف ناموس هذا الشوط بتحديات مميزة وعرض مميز مع إسعاف. سلام وتحية واحترام لأهالي دولة الكويت الشقيقة وخصيصا ميدان الشهيد. أسعد الله صباحكم على هذا الفوز وهذا الانتصار. ومشكور يا راعي إسعاف على هذا الأداء المميز والجميل اللي قدمه إسعاف في هذا الشوط. تهانينا والناموس نزفها لسلطان بن شافي بن حمود العجمي على هذا الفوز وهذا الانتصار. وسلام لميدان الشهيد. سلام. المركز الثاني وصل مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام شاهين محمد بن سلطان بن سويدان المالكي. المركز الثالث مرضي لسالم بن سعد بن سالم آل سعد آل نابت. المركز الرابع وصل مع المركز الرابع جميل منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الخامس كان الوصول من حيزان سلطان بن غباش بن خلف الجعفري الشمري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط. ولكن حضروا اهالي ميدان الشهيد ليكونون ايضا ليهدي هذا الناموس الغالي الى اهالي دوله الكويت الشقيقه. توقيتها الزمني لحظه وصول الى خط النهايه 12 دقيقه 49 ثانيه 25 جزء من الثاني. تهانينا وناموس سلطان بن شافي بن حمود العجمي. المركز الثاني وصل ايضا شاهين مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل شاهين وتوقيت الزمني 12 دقيقه 50 ثانيه 51 جزء من الثاني. تهانينا والناموس محمد بن سلطان بن سويدان المالكي. المركز الثالث وصل مرضي وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 50 ثانية 64 جزء من الثاني. تهانينا وناموس سالم بن سعد بن سالم آل سعد آل نابت. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء حفلنا الكريم ما زالت الانطلاقات والتحديات مستمرة على أرضية ميدان التحدي مع منافسات سن الثنايا وشعارات أبناء القبائل، شعارات أبناء دول مجلس التعاون الحاضرين والمتنافسين على أرضية ميدان الشحانية في منافسات وتحديات هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، مع مسيرة 8 كيلومترات، شوطنا 11 بتعداد أشواط هذه الفترة الصباحية بمنافسات وتحديات
بانطلاقات هذه المنافسات المستمرة مع 8 كيلومترات، بعدما تابعنا قبل هذا الشوط 10 أشواط حضرت بها الندية، حضرت بها القوة، حضرت بها المنافسة الشيقة على أرضية هذا الميدان، مع حضور شعار البرنس في شوطنا الأول الرئيسي. من قدم لنا التزام، من خطفت ناموسي أيضا شوط الإنتاج والمنتجين، وحضرت بحضورها القوي وحضور شعار بن عقيل المميز في هذا المهرجان الجميل واللافت للأنظار بتحدياته، بعودته إلى منصات التتويج وبانطلاقات هذا الشعار العنابي الحاضر بقوته. وكذلك حضر شعار الصعاق من قدم لنا شوباش خاطف أولى أشواط القعدان للإنتاج والمنتجين. وأيضا هذا الشعار شعار الصعاق خطف العديد من النقاط وخطف رمزا في هذا المهرجان، كان موفقا بتحدياته في هذا المهرجان بمنافساته. كذلك كان الحضور المميز لشعارات أبناء القبائل، لشعارات أبناء دول مجلس التعاون، وتوزعت التهاني والتبريكات بانطلاقات أشواطنا الماضية. وكان أيضا الحضور المميز لشعار المسند خاطف التوقيت الأفضل ناصر بن عبد الله المسند، الرجل الأنيق ملك السيوف، من قدم لنا شعاره وقدم لنا فن، من حظت على التوقيت الأفضل بمتابعة الزعبي، من قادها وقدمها لنا بالتقديم المميز. كذلك تتواصل الانطلاقات لنبدأ مع مسيرة وتحديات هذا الشوط، لنرى معكم تتويج على المركز الأول لصالح بن حمد القمرة، من يفتتح النداء شعاره. المركز الثاني نتابع شديدة لحجن السيلي الحاضرة شديدة في موقع الشدة، ليكون لهذا الشعار التقدم والمرور إلى المركز الأول، خاطفا شعار هجن السيلية أولى المراكز، لياتي شعار القمرة على المركز الثاني. المركز الثالث التواجد مشاهدينا الكرام من قبل هوازن سعود بن ناصر بن كليفيخ الحتيبي مقدما هوازن على المركز الثالث. المركز الرابع العنود محمد بن منصور بن مسفر الشهواني مع المركز الرابع. المركز الخامس شعار التزام يتقدم مع التماس للوالد محمد بن طالب بن عقيل المري، مع تحديات هذا الشعار ومع انطلاقة وتقدم التماس. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى التي نتابعها بهذه اللحظات بلقطة مميزة من أيمنة الميدان. وهنالك خلف النداء أسماء قادمة، أسماء آتية لا محالة في مسيرة وتحديات شوطنا المنطلق، مع أيضا فئة الإبكار الحاضرة في هذا الاختبار. الله يا البداية، القمرة يقدم لنا شعاره مع أولى المراكز بعد انقضاء 3 كيلومترات. نتابع معكم حاملة الرقم 3 تتويج تبحث عن التتويج، تبحث عن الفوز، تبحث عن الناموس بانطلاقتها بتحدياتها مع المركز الأول صالح بن حمد القمرة، من يمتلك تتويج. يتابعها حمد بسالم بجهويل بعملية التضمير. المركز الثاني أتابع معكم تقدم شديدة على المركز الثاني، تعود الملكية لهجن السيلية. والمركز الثالث اللي وصلت بهذه اللحظات تقدمت إلى المركز الثاني، وصلوا أهالي الطايف عروس المصيف. يتقدم هذا الشعار مع انطلاقة وقدوم الجمايل. ماجد بن مذكر الغرشي يقدم لنا جمايل من بدأت تغير مجريات هذا الشوط، تقدمت من مركز إلى مركز حتى خطفت أولى المراكز، سحبت البساط من تحتها خف تتويج لتكون هي المسيطرة، هي العروس الحاضرة على البداية وعلى المركز الأول. كما أسلفت ماجد بن مذكر الغرشي من يمتلك جمايل. المركز الثاني تتويج مع القمرة. المركز الثالث شديدة مع حجن السيلية. رابعا أتابع قدوم مياد
مياسة، وصلت لأول نداء مياسة لمحمد بن سلطان بن ناصر الحميدي، يتقدم شعاره مع حضور مياسة. المركز الخامس من تحمل الرقم 5 التواجد من قبل العنود محمد بن منصور بن مسفر الشهواني. انقضت مسيرة 4 كيلومترات وتبقت مثلها بالتحديات، تبقت مثلها بالمنافسة، بالقوة والإبداع والتميز من هذه الشعارات الحاضرة، من هذه الشعارات المتواصلة بمسيرة وانطلاقة هذه الأسماء. لنعود إلى البداية يا هادي يا بن فرج، لنتابع معكم مسيرة وتحديات وانطلاقات هذه الأسماء وهذه الشعارات المتواجدة في مسيرتها بتحدياتها. البداية والمركز الأول والمقدمة 5 أسماء في مركز واحد، 5 شعارات بقوة وتحديات بقوة هذه الأسماء الحاضرة. لكن المركز الأول تتويج يا تتويج يا تتويج على المركز الأول. قلت لكم تبحث تتويج عن التتويج بهذه المسيرة الحافلة، بهذه الانطلاقات، بهذه المنافسات. القمر يقدم لنا تتويج المركز الثاني. نتابع معكم العنود مع الشهواني محمد بن منصور بن مسفر الشهواني. بن منصور يبحث عن النصر، يبحث عن الفوز. لكن عادت جمايل مع تحديات هذا الشعار من الأسماء الخطيرة. جمايل ماجد بن مذكر الغرشي يبحث عن المجد، يبحث عن الفوز مع جمايل. المركز الثالث شعار الحميدي من يقدم لنا مياسة مع أيضا شوط حاضر ومليء بالحماس مع تحديات هذه الشعارات. تعود الملك محمد بن سلطان بن ناصر الحميدي. والمركز الرابع غدوم لحظة وأول نداء اللحظة مبارك بن محمد بن زايد الخيارين يقدم لنا شعار مليء أيضا يلفت العينين بتحدياته، مليء بالإنجازات، مليء بالتحديات. يحضر مع المركز الرابع بهذه اللحظات. المركز الخامس وصلت سيوف، تقدمت لأول نداء محمد بن مسعود بن علي الفهيدة المري من يقدم لنا سيوف. أيضا سيوف من الأسماء الخطيرة الحاضرة في مجريات هذا الشوط. أيضا أسماء قادمة. الإمبراطور محمد بن علي بن قرية يقدم لنا شعاره بهذه التحديات ليصل لأول نداء بمسيرته مع الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة في مسيرة هذا الشوط. ماذا يقدم لنا الإمبراطور من الأسماء التي ترافق هذا الشعار الجذابة من بدأت تجذب الأنظار بقدومها مع المركز الخامس. لنعود إلى البداية، لنعود إلى المقدمة. شوط مليء بالمنافسة، الشعارات بمقلبة من بعضها البعض. حينما تلتحم الشعارات تبدأ الإثارة، تبدأ القوة، تبدأ المنافسة، تبدأ أيضا التحديات وأيضا خبرة المضمرين بالمسايرة تحضر مع هذه الانطلاقات. بدأت الأمور تتغير مع البداية، مع انطلاقة لحظة في لحظة بننظرها تنطلق مع البداية. لمبارك بن محمد بن زايد الخيارين يبحث مبارك عن التبريخات بانطلاقة شعار على البداية. المركز الثاني مطنوخة الشمري على المركز الثاني. وصل الشمري، وصلوا أهالي حايل، أبناء حايل، أهالي العقال المايل. يا مرحبا بالضيوف الأعزاء. خاتمة مطنوخة مع المركز الثاني محمد بن زايد بن جحيم الشمري من يقدم لنا انطلاقة المركز الثاني. المركز الثالث غدوم شعار بن عقيل محمد بن طالب بن عقيل يقدم لنا مشاهدينا الكرام الوصول من التماس في شوط فيه لمسات وتحديات من قبل الأسماء والشعارات. المركز الرابع التقدم من سيوف محمد بن مسعود الفهيدة المري. المركز الخامس الوصول من الجذاب عبد الله بن جار الله النابت المري. وصل الحميدي مع أيضا مياسة. وهنالك الأسماء القادمة، الأسماء الواصلة والبداية
المقدمة مع التماس بن عقيل يقدم لنا التماس على البداية. الأسماء والتحديات لو كان مطنوخة على المركز الأول، مطنوخة على الصدارة مع البداية ومع تحديات المركز الأول والصدارة، مطنوخة مع الشمري. أبناء الدوحة، أبناء الشحانية يا بن دلموس يقدمون لنا انطلاقة أولى المراكز مع مطنوخة على المركز الأول وعلى الصدارة. مطنوخة تعود الملك محمد بن زايد بن جحيم الشمري على المركز الأول، بن عقيل على المركز الثاني. بن عقيل يقدم لنا أيضا تحديات مياسة، أو هنالك التماس مطنوخة. الله يا بن حاملة، يا لذكريات هذا الشعار. راعي الباز يقدم لنا متعبة، متعبة وصلت حينما أيضا تصل ويصل هذا الشعار. يبدأ بالضغط والإتعاب للأسماء الحاضرة. صالح بن حمد بن حاملة يقدم لنا هذا الشعار، شعار توج بالرموز على ظهر الباز والأسماء الكبيرة التي رافقت هذا الشعار. متعبة راشد بن عبد الله بن راشد الشافي، لكن المركز الثاني بن كليفيق غاتم حوزان يقدم لنا هوازن على المركز الثاني. هوازن مع بن كليفيق، بن حاملة بن كليفيق، هوازن. تابع هذا الشعار يا بن متلع، شعاري خالق يصل بهذه التحديات. سعود بن ناصر بن كليفيق العتيبي خاطف الناموسي هذا الشوط. سلام وتحية واحترام لك يا بن كليفيق على هذا الفوز المستحق وعلى فوز هوازن بالمركز الاول. المركز الثاني وصلت متعبة لراشد بن عبد الله الشافي. المركز الثالث كان الوصول من شعار الحميدي، من وصل على المركز الثالث مع مياس محمد السلطان بن ناصر الحميدي. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل التماس محمد بن طالب بن عقيل. خامسا وصلت مطروقة لمحمد بن زايد بن جهيم الشمري. إذا التهاني والتبريكات مشاهدينا الكرام لبن كليفيق على فوز هوازن بالمركز الأول 12 دقيقة 48 92 جزء من الثانية. نهني على فوز مشاهدينا الكرام هوازن. المركز الثاني وصلت متعبة 12 دقيقة 49 84 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لراشد بن عبد الله بن راشد بن حمود الشافي. المركز الثالث كان الوصول من قبل مياسة 12 دقيقة 50 ثانية 10 أجزاء من الثانية. التهاني والتبريكات لمحمد بن سلطان بن ناصر الحميدي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا مستمعينا الافاضل، اجدد لكم التحيه مره اخرى. ارحب بكم اجمل ترحيب بانطلاقه واندفاعه اشواط الاصاله والتراث ضمن فعاليه مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني. طيب الله ثرى بثامن ايام هذا المهرجان. نتواصل بانطلاقه الشوط الثاني عشر لفئه الثنايا القعدان والثمانية كيلومترات. هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الكبيرة التي تنطلق في هذا التحدي المميز. جوائز نقدية من المركز الأول حتى المركز العاشر ضمن هذا التحدي المميز، ومع هذه الشعارات والأعداد الهائلة التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار في هذا المسار المميز. نبدأ بعد المراكز، وبالبداية مباشرة أول الأسماء، أول المنطلقين في مقدمة هذا الشوط يتواجد لطيف لعبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان. مع البداية ينطلق مباشرة في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني نتابع الباز لعلي بن محمد بن متعب الصعاق، أحد الشعارات المميزة الذي أنجز وتميز في هذا المهرجان وقدم الكثير من الأسماء التي حصلت على الإنجازات، من ضمنها صوغان الذي حصل على خنجر الفضي للحقائق القعدان، وأيضا شوباش الذي حقق الشوط الرئيسي في هذا الصباح للثنايا القعدان، وأيضا الكثير من أسماء قدمها لنا الصعاق. بينما هنا يشارك
التحديات وباندفاعة هذا الشعار المميز بمشاركة الصعاق الذي يتواجد في هذا التحدي المميز مع الباز. بينما المركز الثالث الذي تسلل إلى المركز الثاني يتواجد سراب أحمد بن محبوب بن مسعود الرمزان النعيمي، يتواجد بتواجد سراب الذي تسرب إلى المركز الثاني. المركز الثالث الباز يتواجد بشعار علي بن محمد بن متعب الصعاق. بينما المركز الرابع نتابع الاسماء والشعارات المتواجده في هذا المسار. هنا يصل مشرف لمحمد بن سعيد بن عبد الله العجمي متواجدا مع المركز الرابع. المركز الخامس القادم هنا مبلش لمحمد بن سلطان المالكي يشارك في هذا التحدي المميز بتواجد مبلش على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى الذي أذعتها على مسامعكم بالوفاء والتمام بأول نزاع للخمس التي تنطلق وتسيطر على زمام الأمور في هذه المشاركة المميزة بهذه الاندفاعات الجميلة مع هذه الشعارات المتواجدة الباحثة عن الناموس في هذا المسار المميز في هذا الموروث الشعبي الكبير في هذه الرياضة العريقة رياضة الآباء والأجداد. نتابع هذا التحدي ضمن فعاليات مهرجان المؤسس هذا الكرنفال المميز الذي نستمتع بهذا المهرجان بمشاهدة هذه الشعارات والمنافسات المميزة مع هذه الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذا الانطلاق المميز الذي يشارك به أبناء دول مجلس التعاون الخليجي في هذا المهرجان المميز. بينما هذا التحدي نتابع البداية ومقدمة هذا الشوط. عدسات قناة الريان تقدم لنا هذه اللقطات الجميلة والمميزة لكي يستمتع المشاهد والمحب والعاشق لهذه الرياضة العريقة والجماهير التي تراقب هذه المنافسة. نعود مباشرة مع البداية ومجريات هذا الشوط. سراب تسلل وانطلق إلى الصدارة مباشرة. أحمد بن محبوب بن مسعود الرمزان النعيمي ينطلق مع البداية، تسلل وانطلق مباشرة في مقدمة هذا الشوط. يتواجد في المركز الأول باحث عن الناموس في هذا المسار. بينما المركز الثاني لطيف لعبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان يتواجد مشاركا مع لطيف على المركز الثاني، يشارك في موقع التحدي والمنافسة مع الثنائية الجميلة التي تنطلق في مقدمة هذا الشوط. بينما المركز الثالث شعار الصعاق هنا يتواجد مع الباز، يتقدم علي بن محمد بن متعب الصعاق يقدم لنا انطلاقة الباز الذي يتواجد في هذا المسار بمتابعة علي بن سالم الصعاق الذي يتابع هذه الأسماء والنوعيات الفريدة الذي يقدمها لنا في هذا العالم الساحر. نتابع المركز الرابع القادم والمشارك في هذا التحدي الكبير في هذا التميز والإبداع في هذا الانطلاق في هذا التحدي. نتابع مبلش لمحمد بن سلطان المالكي يشارك بطموحاتي وآمال أهالي السلطنة، يشارك في هذا التحدي باحثا عن هذا الإنجاز. المركز الخامس نرى شعارات بدأت تتدخل في هذا التحدي وبهذا المسار. اول القادمين هنا يتقدم كفو لعبد الله بن جرله بن علي النابت المري شعار البخيت، يتواجد في هذا الانطلاق، يتواجد في هذه المنافسه مع الخمس المراكز الاولى. هذه نتيجه للخمس الاسماء التي تسيطر وتشارك في موقع التحدي والمنافسه في مسار هذا الشوط. بثاني نداء اتممت على مسامعكم، هنالك اعداد تشارك في هذا التحدي لم يحن وموعد وصولها، تترقب اللحظات الأخيرة لكي تصل إلى دائرة الصراع والنزاع. انتصفت المسافة يا مضمرين، انتصفت المسافة عن ناموس هذا الشوط، راحت 4 كيلومترات ومتبقية 4 كيلومترات عن الناموس وعن الانتصار في هذا المسار. شعارات كبيرة تشارك في هذا التحدي، تشارك في هذا الانطلاق المميز في هذا التحدي في هذا المهرجان الكبير. نتابع الأسماء
اللامعة والمتميزة التي دائما تشارك في هذا التحدي الكبير. ولكن نعود مع البداية، نعود معك يا النعيمي الذي ما زلت في مقدمة هذا الشوط. يتقدم سراب المنطلق المندفع الذي يسير بخطى ثابتة نحو النجاح في هذا الشوط. يتقدم أحمد بن محبوب بن مسعود الرمزان النعيمي في صدارة هذا الشوط مع هذه اللقطات الجميلة الذي نتابعها في هذا التحدي الكبير. هناك سراب على البداية، لطيف على المركز الثاني، يتواجد ويواصل مسيرة الضغط على سراب لكي ينتزع الناموس وينتزع الصدارة مباشرة. ولكن لطيف ما زال في المركز الثاني. عبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان على المركز الثاني. نتابع المركز الثالث، الصعاق يتقدم مع الباز، يتواجد علي بن محمد بن متعب. الصعاق يترقب الموقف لكي ينقضوا على الصدارة، لكن ما زال هادئا في المركز الثالث. نتابع المركز الرابع القادم هنا مبلش، ويا بلشتكم من مبلش محمد بن سلطان المالكي يتابع يراقب هذه الأوضاع بمشاركة مبلش الذي يحتل المرتبة الرابعة. المركز الخامس هنا البخيت يتواجد مع كفو عبد الله بن جلال بن علي النابس المري مشاركا مع المركز الخامس في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. هذه النتيجة للخمس الأسماء الأولى التي تتواجد في موقع التحدي والمنافسة وتشارك في هذا التحدي وبهذا الإبداع والإمتاع مع هذا الموروث الشعبي الكبير في هذا العالم الساحر. نرى الشعارات بدأت تقترب في هذا العالم المميز مع هذه الأسماء الكبيرة التي تتواجد في هذه المنافسة المميزة، تشارك باحثة عن الناموس، باحثة عن الإنجاز في هذا المهرجان المميز، مهرجان المؤسس. نتابع التحدي، نتابع الانطلاق، ولكن المنافسة مع البداية. عاد لطيف إلى الصدارة، عاد إلى المقدمة وإلى التحدي بمشاركة لطيف المنطلق المندفع المتسلل إلى الصدارة. عبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان استعاد الحقوق من المنهوبة من سراب، بينما سراب على المركز الثاني. ما زال النعيمي يتواجد في موقع المنافسة والتحدي بتواجد سراب. أحمد بن محبوب الرمزان النعيمي يتواجد في هذا المسار. كيلوين متر الأخيرة تفصلنا عن ناموس هذا الشوط وعن هذا الانتصار مع هذه النوعيات الجميلة التي تشارك في هذا التحدي الكبير. نتابع المركز الثالث، الباز يتواجد بقيادة علي بن محمد بن متعب. الصعاق يشارك مع الباز، يتواجد في عمق المنافسة. بينما المركز الرابع مبلش لمحمد بن سلطان المالكي ما زال متواجد في هذه المنافسة، يحتل المركز الرابع. المركز الخامس نرى اسم جديد بدأ يتدخل في هذه اللحظات، شديد لعتيق بن فران بن عتيق آل بريد المري وصل مع المركز الخامس شديد في هذه المنافسة المميزة. هذه النتيجة بدأت الشعارات تقترب في موقع التحدي والمنافسة بدأت تتحرك. هذه الأسماء الكبيرة الباحثة عن الناموس، الباحثة عن الإنجاز. بن دلموك يقترب وشعار البرنس أيضا مشارك، وشعارات كبيرة تنطلق في هذا التحدي الكبير. ولكن البداية مع انطلاقة وتحديات لطيف وسراب الباز ومبلش، وأيضا هنا المشاركة مع عبرود، وأيضا هنا المنطلق معتاد. أسماء كبيرة تشارك في هذا التحدي الكبير والمميز. نتابع الأسماء، نعود مع انطلاقة سراب، عاد إلى الصدارة، عاد إلى المقدمة، ولكن الصعاق غادم بكل قوة. الباز علي بن محمد بن متعب. الصعاق تسلل البداية عندما عبرنا إلى الكيلومتر الأخير. عبرود على المركز الثاني بشعار الوالد محمد بن طالب بن عقيل، ولكن بدت الحركة وانطلق الباز باحث عن الإنجاز الثاني في هذا الصباح برصيد هذا الشعار المميز. أحد النجوم في هذا المهرجان علي بن محمد بن متعب. الصعاق يتابعه سعود بن سالم
يتابع ويراقبه في هذه المنافسة بحضور الوالد سالم بن علي الصعاق. يتابع هذا الانطلاق ولكن عبرود تسلل بن عقيل، تسلل البرنس مع اللحظات الأخيرة والخطيرة. محمد بن طالب بن عقيل يتواجد مع عبرود راعي التزام من حقق الشوط الرئيسي للثنايا البكار، يتواجد مع عبرود يريد يحقق هذا الإنجاز المميز مع عبرود الذي ينطلق بدون أوامر وبدون تحريكات. هنا يظفر بناموسي هذا الشوط، ولكن الباز على المركز الثاني علي بن محمد بن متعب الصعاق، ولكن الناموس والانتصار مع البرنس جار الله بن محمد بن عقيل الذي حقق هذا الانجاز بهذا الحضور المميز مع عبرود الذي انتزع الناموس وحقق الانجاز بشعار محمد بن طالب بن عقيل يفوز بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن عقيل على فوز عبرود وتحقيق الانجاز بدون اوامر وبدون تحريكات. المركز الثاني الباز لعلي بن محمد بن متعب الصعاق. المركز الثالث وصل الباز لصالح بن حنظل الفهيدي. المركز الرابع معتاد لحمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك. المركز الخامس وصل مبلش لمحمد بن سلطان المالكي. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه والتحدي في هذا الشوط، فكان عبرود حاضرا متوجا بهذا الانتصار. 12 دقيقه 42 ثانيه 57 جزء من الثانيه تهاني ناموس لمحمد بن طالب بن عقيل. المركز الثاني الباز 12 دقيقه 43 ثانيه 70 جزء من الثانيه تهاني ناموس لعلي بن محمد بن متعب الصعاق. المركز الثالث جاء سراب او الباز في المركز الثالث 12 دقيقة 47 ثانية 75 جزء من الثانية تهاني ناموس لصالح بن حنظل الفهيدي على فوز الباز في المركز الثالث. تهاني وناموس لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط الثالث عشر والمخصص للثنايا البكار والمسافة هي 8 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع مع هذه الاندفاعة الصباحية في هذا الشوط وشوطنا الثالث عشر. نتابع وإياكم مقدمة هذا الشوط والاندفاع مع ورود اللي على المركز الاول وعلى مقدمه هذا الشوط. نتابع ورود لفرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني على مقدمه هذا الشوط، بينما النقله على المركز الثاني. والمركز الثاني مع مبروكه لخليفه بن سلطان بن ناصر الحميدي على المركز الثاني. والمركز الثالث نتابع في هذه اللحظات اللي على المركز الثالث اللي اللؤلؤه لهجن التحدي على المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع هناك اللحظات من المتحدة لمحمد بن فران بن عتيق البريدي على المركز الرابع. والمركز الخامس نتابع هناك الطيارة لسعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة المندفعة اللي أيضا هنا في هذا الشوط نشاهدها ونتابع انطلاقتها، كما نشاهد بقية الأسماء عبر الكادر السفلي اللي أيضا متواجدة في هذا الشوط. ولكن بنعود إلى مقدمة الشوط وإلى ابن هليل على المقدمة في هذه اللحظات باندفاعة الطيارة أو هناك اللي على المقدمة نتابعها في هذه اللحظات مندفعة بهذا الأداء والتميز. نتابع المركز الأول، نتابع وإياكم هناك اللي هي ورود على المقدمة لفرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني مع المركز الأول، منطلقة مع المقدمة واندفعة في هذه اللحظات. بينما اللؤلؤة قادمة، اللؤلؤة بكبرها أيضا هنا في هذا الشوط
اللي قادمة. اللؤلؤة أيضا هنا متواجدة، بينما اللي تسللت على المركز الثالث بدأت تتسلل هنا. هذا الشعار اللي وصل على المركز الثاني يغير إلى المركز الثاني المتحدة وسلالة المتحد. نتابع هنا انطلاقة المتحدة لمحمد بن فران بن عتيق بن قريع المري قادم في هذا الشوط. نتابع أبو فران يتواجد برفقتها في هذه اللحظات، والوالد فران بن عتيق بن قريع هنا متواجد في هذه اللحظات. ولكن بنعود إلى المركز الثالث، نشوف اللي تدخلت هنا شعار النعيمي. يا سلام يا سلام، الله على هذا الانطلاق والاندفاع مع الطيارة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي قادم مع الطيارة اللي واصلة على المركز الثالث مندفعة بانطلاقتها في هذا الشوط. نتابع هذه اللقطات الجميلة من ميدان التحدي، ميدان الشحانية. يا سلام يا سلام، واللقطات الجميلة من قناتنا المفضلة، قناة الريان الفضائية، نشاهدها بطاقمها الكامل اللي تنقل لنا جميع ما يدور من التراث وأيضا سباقات الهجن. نتابع هنا في هذه اللحظات، نتابع الانطلاق والمقدمة مع المتحدة اللي تسللت بدورها من مركز إلى مركز إلى المقدمة مباشرة. المتحدة لمحمد بن فران بن عتيق بن قريع البريدي على المركز الأول. المركز الثاني نشاهد ورود قادمة لفرج بن عبد الهادي بن طالب بن هلي. اللي يركز يا فرج يا ابو هادي، متواجد برفقة ورود اللي على المركز الثاني بانطلاقتها في الوصافة في هذه اللحظات. وايضا نعود الى المركز الثالث، هناك اللي هي الطياره يا سلام. ومتى بتطير الطياره، متى بتحرك نفاثاتها ايضا الطياره، وبنشوف اقلاعها في الكيلو المتر الاخير المرتقب. نتابع واياكم في هذه اللحظات هنا الطياره لمالكها ايضا مالك الطياره. يا سلام يا الطياره سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي متواجد هنا في هذه اللحظات. هناك ابو عبد الله ايضا، ابو عبد الله برفقه الطياره. بينما المركز الرابع نتابع الوصول من مبروكه لخليفه بن سلطان بن ناصر الحميدي قادم هنا ايضا بشعاره الحميدي، قادم مع المركز الرابع اللي قدم لنا الثنايا 2 الباز، وايضا هناك ايضا احد الثنايا اللي هو السيف قادم ايضا. ولكن نعود الى المركز الخامس، نعود مع المركز الخامس اللي هي البويضة لسعيد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي على المركز الخامس. نتابعها في هذه اللحظات ووصولها هنا في هذا الانطلاق تغير الى المركز الرابع مع وصول البويضة. يا سلام، هذا الاسم التراثي اسم البويضة، يا سلام، اسم ايضا في الثمانينات. نتابع في هذا الاداء، لكنها بتجدد اللقاء وبتجدد مع انتصاف المسافة. البويضة ان شاء الله هناك بنشاهدها في الحزام الاخضر، بنشاهدها بتقدم لنا ان شاء الله المستوى القالي وايضا الرفيع. ونعود الى مقدمة الشوط والى المتحدة مع المركز الاول. هنا في هذه اللحظات نتابع المتحدة اللي في المقدمة منطلقة باندفاعاتها الجميلة هنا مع محمد بن فران بن عتيق بن قريع البريدي على المركز الأول. على المقدمة نتابع هنا يا سلام يا سلام محمد بن فران وعتيق بن فران، يا سلام، وحمد بن فران هنا أيضا من يرافقونها في هذه اللحظات. نشاهد وياهم هذا التحدي والمنافسة مع المتحدة على المركز الأول. بينما المركز الثاني نشاهد هناك الورود لفرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني على المركز الثاني مع ورود اللي على المركز الثاني. والمركز الثالث الطيارة على المركز الثالث. منطلق الطيارة باندفاعاتها نشاهد هذا الانطلاق مع الطيارة. يا سلام يا سلام يا الطيارة مع المركز الثالث منطلقة. والمركز الرابع نتابع البويضة على المركز الرابع لسعيد بن عبد الله بن محمد العجمي مع المركز الرابع. والمركز الخامس اول ندى في هذه اللحظات من اللي وصلت حربه عبد الله بن عجيان بن محمد الجحيش
المري مع المركز الخامس في هذه اللحظات مع خامس المراكز. كما نشاهد زعامة اللي أيضا واصلة لمحمد بن صالح بن عبد الهادي المشروم. السلام يا هذا الشوط بوابة ال3 كيلومترات. نتابع وإياكم مشاهدينا الأعزاء هنا المقدمة ونعود إلى المتحدة اللي في مقدمة هذا الشوط، وبهذا الأداء والتميز مع المتحدة والانطلاق والاندفاع بهذا الشعار، شعار فاران بن عتيق بن قريع، نار على علم يا ابو عتيق. يا سلام بانطلاقه جميله واندفاع هنا في هذه اللحظات. ونتابع انطلاقته في هذا الاندفاع. يا سلام يا سلام، الله يا المتحدة على مقدمة الشوط على المركز الأول. بدأنا في بوابة العبور من بوابة ال3 كيلومترات، تقدمنا أيضا مع أقبالنا على الكيلوين. نشاهد المتحدة اللي في المقدمة مندفعة ومنطلقة بالشعار هنا أيضا في المركز الأول. ويا سلام يا سلام يا التويجر برفقة فاران دائما وأبدا، الصديق العزيز لفاران بن عتيق بن قريع. يشاهد أيضا أدائها وانطلاقتها. نشاهد في هذه اللحظات المتحدة اللي على المركز الأول وعلى المقدمة لمحمد بن فاران بن عتيق بن قريع البريدي، بينما ورود على المركز الثاني. نشاهدها بشعار بن هليل مع فرج بن عبد الهادي بن طالب الغفراني. المركز الثالث نتابع طيارة النعيمي. يا سلام، سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي، وركز يا النعيمي، بدأ يتسلل النعيمي. ما شاء الله يا الطيارة متواجدة مع المركز الثاني في هذه اللحظات. البويضة قادمة مع المركز الرابع. البويضة يا سلام، سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي المركز الخامس. يشاهد هنا حربة عبد الهادي بن عجيان بن محمد الجحيش المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة وزعامة المشروم أيضا محمد بن صالح المشروم قادمة في هذه اللحظات وبهذا الاندفاع. هناك نشاهد أسماء قادمة أيضا، هناك تشويش أحمد بن سعد بن محمد الكعبي أيضا قادم. هناك شعار آخر واصل، الله يا الراعبية خالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري أيضا هناك وصول. يا سلام، ولكن بنعود إلى الطيارة اللي أيضا أعلنت الإقلاع مبكرا، أعلنت الإقلاع مع 1500 متر، واستلمت زمام الأمور، استلمت المقدمة واستلمت الصدارة. يا سلام يا سلام يا سلام يا أبو عبد الله، ركز يا أبو عبد الله يا راعي الطيارة سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي على مقدمة الشوط. وين بنرسل السلامات يا النعيمي، وين مع انطلاقة الطيارة اقبالنا على الحزام الاخضر، مع ايضا اقبالنا على 1200 متر الاخيرة، والطيارة في مقدمة الشوط. بينما المتحدة لفاران محمد بن فاران بن عتيق بن قريع على المركز الثاني. المركز الثالث بدأ ايضا هنا قدوم من بن عجيان، حربة لعبد الله بن عجيان بن محمد الجحيش، بدأ يتسلل في هذه اللحظات. المركز الرابع زعامة محمد بن صالح بن عبد الهادي المشروم. المركز الخامس نشاهد هذه اللحظات الوصول من اللي قادمة زعامة. هناك ايضا وصول من الراعبية خالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري. ولكن هنا الطيارة، شوفوا الكتلة الجماعية، الله يا سلام، موقع واحد، 5-6 اسماء في موقع واحد بانطلاقة جميلة. يا سلام، ولكن شوفوا اللي قادمة، تشويش احمد بن سعد بن محمد بن سعد الكعبي، يغير الى مقدمة الشوط، يغير الى الصدارة. والمتحدة من الجانب الايمن، المتحدة لمحمد بن فاران بن عتيق بن قريع. المركز الثالث هنا زعامة محمد بن صالح المشروم. المركز الرابع هناك الراعبية خالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري. ولكن بنعود الى المقدمة، الى تشويش. يا سلام على تشويش. ولكن المتحدة تغير المتحدة. الله، شوفوا اللي قادمة، شوفوا اللؤلؤة قادمة لهجن التحدي، قادمة بكل قوة. ولكن المتحدة واللؤلؤة، يا سلام يا الامتار الاخيره. المتحده تتحد بالمقدمه، تتحد بالناموس. سلام عليكم يا القريع، سلام لمحمد بن فاران بن قريع، محمد بن فاران بن عتيق. ونسلم عليك يا تويجر لفاران بن عتيق، ونسلم للتويجر. سلام التويجر، سلام والتحيه والاحترام مع المتحده ومحمد بن فاران بن عتيق بن قريع. والتهنئه موصله لفاران بن عتيق والعتيق بن فاران والحمد ايضا على هذا الناموس. المركز الثاني
وصلت اللؤلؤة لهجن التحدي. المركز الثالث تشويش أحمد بن سعد محمد الكعبي. المركز الرابع الراعبية خالد بن سعيد محمد الفهيدة المري. المركز الخامس وصلت حربة لعبد الله بن عجيان بن محمد آل جحيش المري. شاهدنا المتحدة اللي اتحدت بالناموس واتحدت بالفوز، والسلام والتحية والاحترام لبن قريع على هذا الناموس المستحق. تهانينا على هذا الفوز. 12 دقيقة 44 ثانية 17 جزء أيضا من الثانية. تهانينا والناموس والتهنئة موصولة لأيضا محمد بن فران ولفران بن عتيق، للوالد فران بن عتيق بن قريع على هذا الناموس الغالي. تهانينا لهم على هذا الناموس. بينما المركز الثاني وصلت اللؤلؤة توقيتها 12 دقيقة 45 ثانية 91 جزء من الثانية. تهانينا لهجن التحدي والتهنئة موصولة أيضا لهم على هذا الناموس الغالي. بينما المركز الثالث من تصلنا هنا في ثالث المراكز اللي هي تشويش توقيتها 12 دقيقة 50 ثانية 10 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك تشويش أحمد بن سعد بن محمد بن سعد الكعبي. إذا مشاهدينا ومتابعينا الكرام تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان الشحانية، ميدان التحدي ضمن مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. ينطلق الشوط الرابع عشر وهو شوط مخصص للقعدان الثنايا ضمن مسافة 8 كيلومترات. نتابع المقدمة والمركز الأول، نتابع صدارة هذا الشوط والمركز الأول في هذا التحدي علاج لعبيد بن علي بن عبيد بن راشد السناري بمتابعة عبد الله بن مطر الضابط الدوسري على أول المراكز. بينما المركز الثاني الوصول والتقدم في هذا الانطلاق وفي هذا التواجد من الجانب الآخر شعار الصعاق يأتي في هذا التحدي لينطلق مع الباز راشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق المري. بينما المركز الثالث نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام مع ثالث المراكز وثالث الانطلاقات. نتابع يا مخرجنا العزيز الوصول والتحدي في هذا النقل الحي والمباشر عبر قناة الريان الفضائية. نتابع شاهين سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع القادم من الجانب الآخر مشاهدينا الكرام والمنطلق الراوي لسعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري يتقدم مع الراوي على مستوى المركز الثالث. بينما المركز الرابع علاج لعبيد بن علي بن عبيد بن راشد السناري على مستوى المركز الرابع. بينما المركز الخامس نجد رعد لشعار برنس المضمرين محمد بن طالب بن عكيل النابت المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى في تحديات 8 كيلومترات ضمن منافسات الثنايا وتحديات الكبار. نعود إلى الشعار الصعاق على المركز الأول مع الباز. هذا هو الباز وشعار الصعاق يأتي بجديده وشعاره المميز راشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق المري على أول المراكز. بينما المركز الثاني شاهين للسيد سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي يتقدم على مستوى المركز الثاني وثالث المراكز وثالث الشعارات. تتابع الراوي يصل في هذا التحدي ليروي التحديات وينطلق بناموس هذا الشوط، ولكن هذا هو شرهان محمد بن خالد بن عبد الله العطية يحتل المركز الثالث والمركز الرابع الراوي لسعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري يتقدم على مستوى رابع التحديات وخامس المراكز وخامس الأسماء علاج لعبيد بن علي بن عبيد بن راشد السناري يتقدم على مستوى المركز الرابع. بينما هنا المركز الخامس القادم مشاهدينا الاعزاء رعد محمد بن طالب بن عقيل النابت المري. هذه النتيجه مشاهدينا الاعزاء للمراكز الخمس الاولى مع انطلاقات القعدان الثنايا ومسافه 8 كيلومترات والباز على الصداره. الباز مع الصعاق على المقدمه. الباز لراشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق المري
المري يتقدم على أول المراكز، يندفع إلى نحو الناموس والفوز والانتصار. هذا هو الباز على الانطلاق الأول، على التحدي الأول. ولكن شرهان محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد مع المركز الثاني والمركز الثالث. نتابع شاهين بشعار الزعبي، سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي يتقدم على المركز الثالث، بينما المركز الرابع علاج لعبيد بن علي بن عبيد بن راشد السناري بمتابعة عبد الله بن مطر الضابط الدوسري، من يتابع هذا الانطلاق الكبير مع علاج على مستوى المركز الرابع. والراوي من الجانب الآخر الراوي لسعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري يتقدم على مستوى خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، وهناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود مباشرة، نعود إلى الصدارة، إلى الباز وسلالة الباز العريقة. هنا مشاهدي الأعزاء تتواجد على الصدارة الباز براشد للسيد راشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق. المري لا زال مسيطر على هذا الشوط وعلى هذا الناموس، ولكن شرهان من الجانب الآخر، شرهان مع العطية. محمد بن خالد بن عبد الله العطية تواجد المشاغب في المركز الثاني. المركز الثالث الوصول في هذه اللحظات من قبل شاهين سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي يحتل المركز الثالث مع انطلاقة شاهين، بينما المركز الرابع الوصول من قبل علاج يريد أن يعالج هذا الشوط بتحدي مميز وبحضور شعار عبيد بن علي بن عبيد السناري بمتابعة عبد الله بن مطر الضابط الدوسري. بينما المركز الخامس يتدخل شعار بن حلفان، أحد الشعارات الخطيرة. المبدع هنا يتواجد وينطلق راشد بن علي بن سعيد البريص. المري يتقدم في هذه اللحظة في هذا الانطلاق الكبير. يحضر هنا مشاهدي الأعزاء نفط على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء، قطعنا نصف المسافة، يتبقى 4 كيلومترات عن الفوز والناموس في هذه المسافة الكبيرة، مسافة 8 كيلومترات، والرقص مع الكبار في هذه المسافة الطويلة. ولكن شرهان على الصدارة. الله يا شرهان يتواجد مشاهدي الأعزاء ويسيطر على مقدمة هذا الشوط للسيد محمد بن خالد بن عبد الله العطية على أول المراكز. المركز الثاني يتقدم الباز للسيد راشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق. المري على مستوى المركز الثاني وثالث المراكز. شاهين قادم بكل قوة لسعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي يتقدم على ثالث المراكز. بينما المركز الرابع، رابع التحديات، نتابع ونراقب شعار بن حلفان قادم مع نفط لراشد بن علي بن سعيد البريص. المري على مستوى المركز الرابع. بينما المركز الخامس، خامس المراكز علاج عبيد بن علي بن عبيد بن راشد السناري يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى. الفايف ستار على الصدارة. نعود مباشرة إلى شرهان على الصدارة. الله يا شرهان مشاهدي الأعزاء مع بوابة العبور 3 كيلومترات الفاصلة عن ناموس هذا الشوط، وشرهان على الصدارة. شرهان مع المقدمة محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم على أول المراكز، ولكن القادم شعار الصعاق يحضر مع الباز راشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق المري. يلا يا الصعاق حرك الباز على ثاني المراكز. أرى الشعارات والأسماء القادمة، أرى شعارات خطيرة قادمة بكل قوة. بينما المركز الثاني أتابع الزعبي سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي مع شاهين في المركز الثالث. المركز الرابع القادم نفط لراشد بن علي بن سعيد البريص المري. وخامس المراكز يتدخل شعار بن مسعود ليحضر بهذا الانطلاق مع الراوي للسيد سعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري على خامس المراكز. هذه المراكز الخمسة الأولى. ونعود مباشرة إلى شرهان
شرهان على البداية، شرهان على المقدمة. ينطلق مشاهدينا الأعزاء، بدأ يباعد المسافة وينطلق بمفرده. هذا هو مشاهدينا الأعزاء شرهان محمد بن خالد بن عبد الله العطية على أول المراكز، على أول التحديات. ينطلق بهذا الانطلاق الجميل والرائع، بدأ يباعد المسافة ويصنع الفارق المستحيل ما بينهم وما بين المراكز الأولى. ولكن هذا شعار العطية، أحد الشعارات الخطيرة مع شرهان محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما الباز في المركز الثاني، الباز قادم بكل قوة، راشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق. وهنا وصول من قبل نفط لراشد بن علي بن سعيد البريس. المري يتقدم في المركز الثالث. المركز الرابع علاج علي عبيد بن علي بن عبيد بن راشد السناري. وخامس المراكز من الجانب الآخر شعار بن مسعود، ويظهر في هذه اللحظة شعار بن سالمين ليقدم هذا الانطلاق الكبير. هذا هو شعار بن سالمين. لحظات من وافيكم بمعلوماته. بينما الشعار البرشلوني يتدخل مع محذر سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي على مستوى المركز الخامس. ولكن نعود إلى ركب الصدارة. الله يا شرهان على الصدارة، شرهان مع التحدي، مع الانطلاق الكبير. شرهان للسيد محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد على أول المراكز، يندفع بناموس هذا الشوط. ينطلق مشاهدي الأعزاء والملاحقة من شعار الصعاق مع الباز للسيد راشد بن حمد بن محمد بن طالب الصعاق المري مع ثاني المراكز. ولكن يتدخل شعار بن سالمين مع مولع علي بن عبد الله بن شطيط المالكي. يصل في هذا الانطلاق الكبير وينطلق مولع ليولع الشوط في هذا التحدي، في هذه الأمتار المميزة. وهنا شعار بن مسعود من الجانب الآخر، شعار بن مسعود مع الراوي سعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري. ولكن نعود إلى شرهان على التحدي. شرهان مشاهدي الأعزاء يفتتح الكيلو المتر الأخير والحزام الأخضر والفارق الكبير ما بينهم وما بين المركز الثاني. شرهان مع البداية، شرهان مشاهدي الأعزاء ينطلق بالمركز الأول واستراحة محارب قبل أن ينتزع هذا الناموس المميز. هذا هو شرهان مشاهدي الأعزاء، ينطلق بهذا الانطلاق وبهذا الحضور المميز مع العطية. شعار المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ولكن القادم أحلى، القادم شعار بن مسعود يشكل الخطر في هذه اللحظات. شعار بن مسعود مع الراوي سعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري مع ثاني المراكز. وكذلك مولع علي بن عبد الله بن شطيط المالكي. هذه المراكز الأولى المنفردة عن بقية المراكز، والناموس مع شرهان حتى هذه اللحظة. ولكن خلاص بن مسعود يحتل المركز الأول، يحقق هذا الناموس مع هذا الانطلاق الكبير. هذا هو الراوي، يروي الناموس، يروي التحديات الكبيرة لشعار بن مسعود. سلام يا بن مسعود، سلام مع الحزام الأخضر. هنا شعار بن مسعود مع المقدمة سعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري. تهانينا والناموس من هذه اللحظات على هذا الفوز والأداء الكبير. هذا هو مشاهدينا الأعزاء الراوي مع الناموس. تهانينا يا بن مسعود، يحقق الإنجاز في هذا المهرجان الغالي. نتابع مشاهدينا الأعزاء، الراوي يصل إلى خط نهاية معانق هذا الناموس المميز بدون أي منافس على الإطلاق. ينطلق بالمركز الأول ويحقق هذا الناموس الجميل. تهانينا والناموس لسعيد بن مبخوت بن محمد بن مسعود بن جابر المري. لحظات الوصول والعبور إلى خط نهاية. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني مولع لعلي بن عبد الله بن شطيط المالكي. المركز الثالث جاء فيه طماع للسيد منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الرابع حل فيه مشاهدينا الكرام وقار لعبيد بن علي بن عبيد بن حمد السناري. المركز الخامس كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من قبل محذر لسالم بن عنزان بن خاتم النعيم. اذا مشاهدينا الاعزاء هذه المراكز الخمس الاولى. تابعنا شوط مثير للغايه الى الامتار الاخيره. حضر في هذا الشوط وتألق الراوي، روى الفوز والناموس.
تهانينا وناموس لمالك الراوي، سعيد بن مبخوت، بن محمد بن مسعود بن جابر المري. التوقيت الزمني وساعة وصول إلى خط النهاية 12 دقيقة 51 ثانية 36 جزء من الثاني، تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني مولع، حضر بشعار بن سالمين علي بن عبد الله بن شطيط المالكي، والتوقيت الزمني 12 دقيقة 57 ثانية بدون أجزاء من الثاني، تهانينا والف مبروك. المركز الثالث حضر الشعار صيد الرموز مع طماع منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين، والتوقيت الزمني 12 دقيقة 57 ثانية 8 جزء من الثاني، تهانينا وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، لا زلنا متواصلين مع حضراتكم واصفين ما يدور من منافسات وتحديات كبيرة في صباح هذا اليوم، ومع انطلاقات السن الثنايا في تحديات شعارات ابناء القبائل ضمن مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه على أرضية ميدان الشحانية للسباقات الهجن. انطلق على بركة الله وتوفيقه شوطنا الخامس عشر من مجموع أشواطنا في هذه الفترة الصباحية، ولا زلنا نتابع تحديات كبيرة مع 8 كيلومترات شوط يحمل لنا تحديات الابكار. تمنياتنا بالتوفيق لكل الأخوان المنطلقين هنا والمندفعين في تحديات ومسار هذا الشوط. نبدأ معكم مشاهدينا الأعزاء بالتعرف على المراكز الخمسة المتقدمة في هذا الشوط. نبدأ مباشرة مع المركز الأول والصدارة، هذه جمانة في مقدمة هذا الشوط. علي بن محمد بن فهد الخاطر الذي يقدم شعاره مع جمانة في مقدمة هذا الشوط، أول الأسماء المتقدمة والمدشنة لعالم الإذاعة. بينما النقلة مع ثاني المراكز تتابع في المركز الثاني في هذه اللحظات تقدم جميل نتابع من خلال هذه اللحظات من شعار المنخس مع راهية بخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري من يقدم شعاره، وبدأ يدفع براهية على المركز الثاني. أما في ثالث المراكز أو تابع التواجد في هذه اللحظات والقدوم من مستحيل لحمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري الذي يقدم شعاره ويقدم مستحيله في منافسات وتحديات هذا الشوط مع المركز الثالث. رابع المراكز هذه ظن مشاهدينا الاعزاء المنطلقه في هذا الشوط بشعار خالد بن محمد بن علي بن سويري المري ينطلق في المركز الرابع. وخامس المراكز وصل شعار البرنس يتقدم في هذه اللحظات من خلال تقدم رشيد على المركز الخامس. واصل في هذه اللحظات منطلقة مع خامس المراكز بشعار محمد بن طالب بن عقيل من يتقدم في هذه اللحظات مع تقدم رشيدة. هذه مشاهدينا الأعزاء نتيجتنا للخمس المراكز المتقدمة في هذا الشوط، نتابعها من خلال هذه الانطلاقة ما شاء الله مع تحديات سن الثنايا. نتابع أعداد وتحديات جميلة وشعارات لامعة هنا على أرضية الميدان، حاضرة من أجل الفوز من أجل الانتصار وتحقيق نقطة جميلة في هذا المهرجان السنوي، مهرجان المؤسس على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن، ميدان الجميع هنا الذي أيضا يرحب بأبناء دول مجلس التعاون للمشاركة هنا في تحديات هذا المهرجان. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى تحديات البداية. شوف هذه الانطلاقة الجميلة وتابع هذه اللقطات المميزة أيضا من قناة الريان الفضائية. نعود إلى مقدمة الشوط مع تحديات البداية مع انطلاقة الشقرة يا أبو حمد في مقدمة الشوط، حمد بن سالم أو هذه راهية بخيت بن محمد بن كردي آل منخس المري الذي بدأ يغير مباشرة مع تقدم البداية مع تقدم راهية في المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هذا هو شعار المنخس، ينطلق مع راهية، يبغي ناموس هذا الشوط، يبغي تحديات هذا الشوط في هذه الفترة الصباحية. بينما نتابع الملاحقة هناك من جمانة اللي تراجعت على المركز الثاني بشعار الخاص
الخاطر علي بن محمد بن فهد الخاطر يقدم ثاني المراكز مع انطلاقة جمانة على المركز الثاني، وهو الآخر أيضا يطمع بناموس هذا الشوط شعار الخاطر المتواجد هناك بقوة في تحديات هذا الشوط. بينما النقلة مع ثالث المراكز وصلت في هذه اللحظات فخر، بدأ تتقدم مشاهدين الأعزاء بكل فخر. عبيد بن مسلم بن سالم النابت المري بدأ يسير هو الآخر مع فخر على ثالث المراكز لينطلق هنا مع مسار هذا الشوط في هذه الفترة الصباحية. بينما على المركز الرابع المراكز ظن هناك مع بن سويري تتقدم لخالد بن محمد بن علي بن سويري المري قادم مع ظن، ولكن انخطف في هذه اللحظات. وصلت النصيبة في هذه اللحظة. أحمد بن عبد اللطيف بن محمد المسند المهندي يتقدم في هذه اللحظات مع تقدم النصيبة اللي خذت المركز الرابع، ومن تراجعت ظن في خامس المراكز. لكن تابع الأسماء القادمة، وصلت الشعارات، وصلت مستحيلة، وتتقدم أيضا رشيدة، وهناك وصول أيضا من تحديات شقرة والأسماء قادمة. وشعار بن سالمين واصل مشاهدينا الأعزاء، أسماء قادمة خلف دائرة الندى لم يحن موعد تواجدها هناك مع انطلاق وتحديات الكيلومتر الأخير. إذا مشاهدينا الأعزاء قطعنا الأربع كيلومترات، قطعنا انتصاف المسافة الأربع كيلومترات الأولى، خلصنا من الأربع كيلومترات الأولى، تبقى نصف المسافة 4 كيلومترات. أيضا تحديات جميلة مع سن الثنايا، مع تحديات الكبار، و8 كيلومترات. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط. يلا يا المنخس، جماهير هذا الشعار ومحبينه يطالبونك بسلام في صباح هذا اليوم من خلال تحديات هذه الأشواط في مهرجان المؤسس. هذه راهية مشاهدينا الأعزاء، منطلقة بالمركز الأول أبخيت بن محمد بن كردي المنخس المري، من يقدم راهية في المركز الأول، من يقدم راهية في تحديات هذا الشوط. وهذه لحظة القدوم الجميل. هناك لقطة جميلة أيضا من عمق الميدان نتابعها من قناة الريان. شوف التحدي هناك مع خط البداية. راهية في مقدمة الشوط، جمانة في المركز الثاني بشعار الخاطر، قادمة في هذا التحدي الجميل وقادمة في هذا الشكل المميز. علي بن محمد بن فهد الخاطر من يقدم جمانة على المركز الثاني، على مركز الوصافة، منطلقة في هذا الشوط. بينما على المركز الثالث وتابع فخر في ثالث المراكز عبيد بن مسلم بن سالم النابت المري، من يقدم فخر على المركز الثالث. رابع المراكز، يا سلام على أداء النصيبة في هذا التحدي الجميل، منطلقة في المركز الرابع، تحمل لشعار المهندي، قادمة بشعار أحمد بن عبد اللطيف المهندي الذي يقدم النصيبة على المركز الرابع في هذا الشوط. بينما خامس المراكز وتابع المركز الخامس مشاهدينا الأعزاء، ظن في خامس المراكز، متقدمة في هذه اللحظات، منطلقة في هذا الشوط. خالد بن محمد بن علي بن سويري يتقدم في هذه اللحظات، ولكن شعار بن سالمين وصل مع ضغط تتقدم في هذا الشوط مع المركز الخامس. وصلت لسالم بن حمد بن جار الله بن سالمين يتقدم في هذه اللحظات. ما شاء الله تبارك الرحمن. نعود مباشرة مشاهدينا الأعزاء إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول. بدأت السرعة، بدأت الإثارة، حضر الجميع هنا مع الانعطاف تقريبا الأخير ما بين وبين المقصورة الرئيسية. وين بركردي هناك مع المقدمة، مع راهية في المركز الأول، مع راهية في هذا الشوط، منطلقة حتى هذه اللحظات. لا زالت هي أيضا المسيطرة في هذا الشوط. بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري طامعا بناموس هذا الشوط مع راهية، منطلقة بالمركز الأول. جمانة في ثاني المراكز، علي بن محمد بن فهد الخاطر. يلا يا الخاطر، من تقدم جمانة في المركز الثاني. اقتربت فخر في هذه اللحظات مع ثالث المراكز، عبيد بن مسلم بن سالم النابت المري مع فخر على ثالث المراكز. المركز الرابع وصلتكم النصيبة، وصل المهندي أحمد بن عبد اللطيف بن
محمد المسند المهندي يتقدم في هذه اللحظات. وصلت النصيبة على المركز الرابع. اقتربت مشاهدينا الأعزاء، هذا هو المربع الذهبي متابعين الكرام مع تحديات البداية. ناخذ المركز الخامس. أشوف اسماء قادمة. تابع هذا الزحف الكبير، تابع هذا التدافع مشاهدينا الأعزاء نحو الخماسية الذهبية. وصلتنا سحابة. وصل شعار صيد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين قادم بقوة مع سحابة على المركز الخامس. هذه النتيجة، الأسماء وصلت، اشتعلت المنافسة بين الجميع، بين شعارات أبناء القبائل بقيادة راهية في المركز الأول. شعار المنخس لا زال يسيطر تمام السيطرة على مقدمة الشوط. أبخيت بن محمد بن كردي المنخس المري. ركز يا ناصر هناك مع تحديات البداية مع راهية والعصا في الأبطان. ما شاء الله تبارك الرحمن. المركز الثاني وصلت في هذه اللحظات. اقتربت مشاهدينا الاعزاء على ثاني المراكز. ظن خالد بن محمد بن سويري، قادم بن سويري طامع في هذا الناموس الغالي على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز سحابة مع شعار صيد الرموز مع شعار الخيارين. المركز الرابع أتابع تواجد ديار العز عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. وعلى خامس المراكز اتحركت في هذه اللحظات مستحيلة حمد بن سعيد بن علي الجربوعي قادم في المركز الخامس. ولكن نعود إلى مقدمة الشوط، إلى راهية هنا مع اللحظات الأخيرة ومع اللحظات الراهية. وهذه راهية مشاهدينا الأعزاء في هذا التحدي الجميل مع المساحة الخضراء بشعار المنخس. يلا مع التحدي الجميل مع الانطلاق المميز. هذه راهية مشاهدينا الأعزاء. لأن بن سويري قادم. وصلت كم ظن الله يظن خالد بن محمد بن علي بن سويري. الثنتين في منازع كبير على ناموس الشوط. لكن راهية مع المنخس، راهية مع الناموس، راهية مع الانتصار، راهية مع تحقيق هذا الناموس الغالي. مشكور يا ناصر يلي يتابع هذه الانطلاقة مع راهية والتهنئة لسعادة السفير. هذه راهية مشاهدينا الأعزاء. أبخيت بن محمد بن كردي بن محمد المنخس المري والتهنئة لعبد العزيز. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. ظن من وصل ثاني خالد بن محمد بن علي بن سويري المري المركز الثالث. كان الوصول من مستحيلة على ثالث المراكز. حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري المركز الرابع. ديار العز عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المركز الخامس. من وصلت رشيد محمد بن طالب بن عقيل. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء. ولكن شعار المنخس يخطف ناموس هذا الشوط من خلال تحدياتي وانطلاقة راهية. ناخذ توقيتها الزمني. قطعت مسافة 8 كيلومترات في توقيت مقدارها 12 دقيقة 42 ثانية 33 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لأبخيت بن محمد بن كردي المنخس المري على فوز راهية بالمركز الأول. أما من وصلت في ثاني المراكز وصلت ظن في توقيت مقدارها 12 دقيقة 46 ثانية 16 جزء من الثانية. تهانينا لخالد بن محمد بن علي بن سويري المري على فوز ظن بالمركز الثاني. أما ثالث المركز الثالث وصلت مستحيلة. هذه لحظة قدومها إلى خط النهاية. توقيتها الزمني هو 12 دقيقة 55 ثانية 49 جزء من الثانية. تهانينا لحمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري على فوز مستحيلة بالمركز الثالث. على البركة مشاهدينا متابعينا الكرام. ينطلق شوطنا السادس عشر الخاص بالثنايا الابكار و8 كيلومترات، وهو شوط ختام هذه الفترة الصباحية المميزة التي حملت الانطلاقات سن الكبار وسن الثنايا في هذا الصباح المميز. ينطلق شوطنا السادس عشر في هذا الانطلاق الرائع والجميل، حامل لنا في طيات هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة باندفاعاتها الجميلة والرائعة في هذا الانطلاق المميز والجميل. نسير مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل وإياكم نحو الصدارة مع المركز الأول وأول الأسماء الحاضرة والمنطقة
منطلقة مع بداية هذا الشوط. من تأتينا مع الصدارة شقرة بشعار محمد بن سالم بن محمد بن علي اليديلي، من يقدم لنا أيضا شعاره وتحديات المميزة والجميلة مع المركز الأول في هذا الانطلاق المميز والرائع. المركز الثاني وصول وتقدم من شعار بن سفران، يقدم لنا تحديات جبارة علي بن سيف بن عبد الله السفران المري. بينما المركز الثالث وصول وقدوم من الدوحة حمد بن سالم بن علي بن حمد الأنقح المري، يتقدم شعر بن الأنقح، يقدم لنا تحدياته أيضا المميزة والجميلة من خلال تواجد الدوحة اللي غيرت بدورها وانتقلت نحو المركز الثاني. المركز الرابع وصول وتقدم من مزنة محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من حماس فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن انديلة، من يقدم أيضا لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة. ولكن تابع اللي وصلت وتقدمت في هذا المسار الحرقة بشعار محمد بن طالب بن عقيل، يصل أيضا شعار البرنس، يقدم لنا الحرقة بتحدياتها المميزة والجميلة والرائعة في هذا الانطلاق المميز والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها في هذا الانطلاق الرائع والجميل. ولكن العودة مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك البداية والمركز الأول مع شقرة محمد بن سالم بن محمد بن علي اليديلي، من يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني، ثاني التحديات، من تقدمت هنا الحرقة بشعار محمد بن طالب بن عقيل، يصل بتحدياته المميزة والجميلة. بينما المركز الثالث جبارة علي بن سيف بن عبد الله آل سفران المري. والمركز الرابع وصول وتقدم من حماس فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن انديلة المري، يصل أيضا مع المركز الرابع. بينما المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من الدوحة حمد بن سالم بن علي بن حمد الأنقح المري. وخامسا هناك من تتقدم، هناك أيضا الوصول من شعار بن كردي، أيضا يقدم لنا تحدياته مع انطلاقة مزنة. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. يا سلام! لكن العودة مع البداية اللي غيرت وانتقلت مباشرة مع الصدارة مع المركز الأول، الحرقة بتحدياتها الرائعة والجميلة مشاهدينا الكرام، وأيضا عدسات قناة الريان الفضائية بلقطاتها المميزة والجميلة التي تلقط أيضا تحركات الأصايل في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام! تابع هذا الأداء المميز وهذا المشهد الجميل من قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث ووقائع هذا السباق، سباق المؤسس، أيضا مهرجان المؤسس الذي أيضا يحتضنه ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، الذي يجمع أيضا أبناء دول مجلس التعاون الخليجي هنا في مشاركة مميزة في أرضية ميدان الشحانية، الذي دائما يرحب بالجميع بجميع المشاركين من دول مجلس التعاون الخليجي في هذا الانطلاق الرائع والجميل. البداية مشاهدينا الكرام مع شقرة مع المركز الأول، شقرة تسللت وانتقلت نحو الصدارة بشعار محمد بن سالم بن محمد بن علي القديلي مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. المركز الثاني تتقدم الحرقة بشعار البرنس مع ثاني التحديات من خلال هذا التواجد الجميل محمد بن طالب بن عقيل، من يقدم لنا تحديات الحرقة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وقدوم من مزنة محمد بن كردي بن طالب المنخس المري مع ثالث التحديات. والمركز الرابع وصول من الدوحة حمد بن سالم بن علي بن حمد الأنقح المري، يصل مع الدوحة مع المركز الرابع. المركز الخامس شعار بن سفران يتقدم من ميمنة الميدان مع جبارة علي بن سيف بن عبد الله السفران المري مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. لكن العودة مع الصدارة، نعود مباشرة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط اللي تقود الجموع. هناك مع البداية شقرة مع المركز الأول محمد بن سالم بن محمد بن علي اليديلي، يقدم لنا تحديات شقرة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط في هذا الانطلاق المميز والجميل. ونحن نقترب مع انتصاف المسافة مشاهدينا متابعينا الكرام، قضينا 4 كيلومتر ويتبقى لنا مثلها أيضا 4 كيلومتر تحضر فيها المنافسة والندية الكبيرة. يا سلام! لكن البداية لا تزال هناك مع شقرة
شجرة المركز الثاني. تتقدم الحرقة مع المركز الثاني بتحدياتها الرائعة والجميلة. مع ثاني التحديات محمد بن طالب بن عقيل من يقدم لنا الحرقة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من الدوحة حمد بن سالم بن علي بن حمد الأنقح يصل مع المركز الثالث في هذا الانطلاق المميز والجميل، ولكن تابع التسلل. تسللت مزنة أيضا في هذا المسار من ميمنة الميدان بشعار محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري. الله يا سلام. تابع الوصول أيضا من جبارة علي بن سيف بن عبد الله السفران المري، وأيضا اللي وصلت في هذا الانطلاق وتقدمت مشاهدينا متابعين الكرام. وصول وتقدم في هذا المسار من قبل الشاهينية جابر بن محمد بن حمد الجرحب المري يصل بن جرحب يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة مع انطلاقة هنا الشاهينية في هذا الانطلاق والمسار المميز. ولكن ميمنة الميدان دخول ووصول من مغادرة عبد الله بن جار الله بن علي آل نابت يصل بتحديات المميزة شعار البخيت أيضا يصل من خلال تواجد هناك مغادرة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن البداية نعود مع المركز الأول، نعود مع صدارة هذا الشوط. المركز الأول والصدارة شجرة لا تزال هي سيدة الموقف في هذا المسار المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها الرائعة والجميلة. مع البداية محمد بن سالم بن محمد بن علي آل ديلي يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال هذا التواجد الجميل مع شجرة مع المركز الأول المركز الثاني. وتابع الوصول من الشاهينية جابر بن محمد بن حمد الجرحب المري مع المركز الثاني. المركز الثالث جبارة علي بن سيف بن عبد الله آل سفران المري. والمركز الرابع وصلت الحرقة في هذا الانطلاق المميز بشعار محمد بن طالب بن عقيل تصل مع رابع التحديات. المركز الخامس شعار المنخس مع مزنة محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة مشاهدينا متابعينا الكرام في هذا المسار المميز والجميل. الأسماء الحاضرة بتحدياتها الرائعة والجميلة في هذا الانطلاق. لكن العودة مع البداية شجرة مع المركز الأول لا تزال هي سيدة الموقف حاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة مع المركز الأول. شجرة أيضا مع الصدارة في هذا الانطلاق المميز والجميل لمحمد بن سالم بن محمد بن علي الديلي من يقدم لنا شجرة مع صدارة هذا الشوط. المركز الثاني تتقدم الشاهينية جابر بن محمد بن حمد آل جرحب المري مع المركز الثاني. المركز الثالث ثالث التحديات الحرقة محمد بن طالب بن عقيل شعار البرنس من يقدم لنا الحرقة مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من مغادرة عبد الله بن جار الله بن علي آل بخيت أيضا يصل مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وقدوم في هذا المسار. تتقدم هنا مزنة مع المركز الرابع محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري من يقدم لنا مزنة شعار بن سفران يتحرك في هذه اللحظات من خلال تواجد جبارة علي بن سيف بن عبد الله آل سفران المري مع المركز السادس في هذا الانطلاق. لكن العودة مع المركز الأول. الله يا سلام. شجرة مع البداية شجرة مع المركز الأول لا تزال هي سيدة الموقف هناك بتحدياتها المميزة والجميلة مع المركز الأول بشعار الديلي من يقدم لنا تحديات شجرة مع المركز الأول. المركز الثاني وصول وتقدم مشاهدينا الكرام من الشاهينية جابر بن محمد بن حمد الجرحب المري. والمركز الثالث الحرقة في هذا الانطلاق المميز تتحرك بشعار محمد بن طالب بن عقيل. والمركز الرابع وصول من مغادرة عبد الله بن جار الله بن علي آل بخيت يصل أيضا مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم من مزنة محمد بن كردي بن طالب آل منخس المري. مشاهدينا متابعينا الكرام هكذا هي الأسماء ولكن اسم جديد تدخلت هنا الجزيرة ناصر بن راشد بن شابل الزبداني المري يصل شعار بن شابل يقدم لنا الجزيرة وميمنة الميدان. وصول من جمايل مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني يصل في هذا المسار يقدم لنا تحديات الرائعة والجميلة. ولكن البداية والمركز الأول اللي غيرت هناك مع الصدارة. الله يا سلام. بن جرحب بدأ يسير بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول مع انطلاقة مشاهدينا الكرام شعارها المميز والجميل هناك مع البداية مع انطلاقة الشاهينية جابر بن محمد بن حمد آل جرحب المري. والمركز الثاني وصول وتقدم من مغادرة عبد الله بن جار الله بن علي آل بخيت يتقدم مع المركز الثاني. أجواء الكيلومتر
الأخير. الكيل الخطير يا مضمرين ويا متابعين. الحرقة مع المركز الثاني تتقدم في هذا المسار مع انطلاقة شعار بن عقيل محمد بن طالب بن عقيل. المركز الرابع وصوله في هذه اللحظات من شقرة تتقدم مع المركز الرابع محمد بن سالم بن محمد بن علي اليديلي مع رابع التحديات. ولكن البداية الله يا سلام، الشاهينية مع المركز الأول. طارت الشاهينية مع الصدارة بتحدياتها الرائعة والجميلة. جابر بن محمد بن حمد آل جرحب المري من يقدم لنا انطلاقة الشاهينية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. طارت الشاهينية مع البداية مع شوط الختام مع الشاهينية مع بن جرحب يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة والرائعة. جابر بن محمد بن حمد آل جرحب المري يطير بناموس وانتصار هذا الشوط. شوط الختام يتسجل مع الشاهينية مع شعار بن جرحب. العرض المميز والجميل أمام المقصورة الرئيسية. سلام الشاهينية، سلام بن جرحب، سلام على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدمه الشاهينية مع المركز الأول. تهانينا والناموس نزفها لمالك الشاهينية جابر بن محمد بن حمد آل جرحب المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس المركز الثاني. ثاني التحديات مشاهدينا الكرام تصل الحرقة بشعار محمد بن طالب بن عقيل مع المركز الثاني والمركز الثالث. المركز الثالث وصلت شقرة محمد بن سالم بن محمد بن علي اليديلي. المركز الرابع الوصول من مغادرة عبد الله بن جار الله بن علي آل بخيت. والمركز الخامس كان الوصول من جمايل مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن كان حاضرا شعار بن جرحب لينتزع ناموس ايضا شوط الختام بتحديات مميزه والجميله. توقيتها الزمني لحظه وصولها لخط النهايه في هذا الانطلاق المميز 12 دقيقه 43 ثانيه 66 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك الشاهينيه جابر بن محمد بن حمد آل جرحب المري. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مع المركز الثاني كان الوصول والقدوم في هذه اللحظات مع الحرقة وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 54 ثانية 45 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن عقيل. بينما المركز الثالث وصلت مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل مع المركز الثالث في هذا الانطلاق المميز ايضا شقرة وتوقيتها الزمني 12 دقيقة 58 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن سالم بن محمد بن علي اليديلي. اذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل وصلنا لختام هذه الفترة الصباحية المميزة، ولكن نذكر بصاحبة الشوط الاول الرئيسي في صباح هذا اليوم التي حضرت ايضا بحضور مميز وجميل، وحضر شعار البرنس كعادة هذا الشعار الانتزاع على الاشواط الاولى والرئيسية في هذا العالم الساحر، عالم رياضة سباقات الهجن العربية الاصيلة. التزام بشعار محمد بن طالب بن عقيل الذي حضر ايضا بحضور الكبار مع الشوط الاول الرئيسي. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن عقيل وانجاله الكرام على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما الشوط الاول الرئيسي للقعدان الثنايا حضر الشوباش وايضا بشعار محمد بن سالم بن علي الصعاق ليكون بطلا مع الشوط الاول الرئيسي للثنايا القعدان. تهانينا والناموس الصعاق على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما نذكر مشاهدينا الكرام بصاحبة التوقيت الافضل والاميز في صباح هذا اليوم هي فن صاحبة الشوط التاسع. حضر الشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن احمد المسند لينتزع الشوط التاسع وايضا التوقيت الافضل والاميز في هذا الصباح، وايضا بقياده المضمر الشرس راشد بن بط الزعبي 12 دقيقه 28 ثانيه 18 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله بن احمد المسند على هذا الفوز وهذا الانتصار. ذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل وصلنا الى الختام. على امل اللقاء بكم في الفتره المسائيه